يا مساء الخيرات والنعيم عليك، أيا كان مكانك في هذه الدنيا، أيا كان دينك، أيا كان فكرك، أيا كان جنسك، أيا كان جنسيتك. بأكد تاني إن الحلقة دي إن شاء الله هتكون مفيدة ليك كأخ لي في البشرية مهما كان تفكيرك، فمهم تسمعها بروقان. حتى وإن كنت أنا بستخدم فيها بعض الاستشهادات من القرآن، بما إني أتبع يعني شريعة سيدنا محمد، ولكن المعلومات هنا معلومات مهمة للحياة ومعلومات علمية إن شاء الله. يعني أنا بأدلي فيها بدلوي من منظور علم النفس، بحكم إن هو تخصصي وبحكم تجارب وحاجات شفتها حصلت في حياتي وفي حياة آخرين. وإن شاء الله أوعدك ان انت مع انتهاء هذه الحلقة هتعي قد ايه اهمية الحلقة دي، وانها ربما ان لم تكن انها تكون اهم حلقة من حلقات حياتك. وعشان كده بكرر دايما في الحلقات دي ان انا يعني في اوقات بكون بتكلم بسرعة، واوقات بهدي وبوضح اكتر. انا بكون متعمد اكتر عشان استفز عقلك يركز، لان احنا بناخد وقت طويل. فانا بعمل بعض الحاجات العقلية عشان انتوا عارفين ان العقل علميا بيبقى مركز وبصورة يعني مكثفة من 20 ل 25 دقيقة أو ل 30 دقيقة ماكسيمم. فأنا بتعمد أعمل حاجات بحكم خبرتي، يعني بحيث تخليك تفضل الساعتين دول مركز بصورة قوية، مع بعض الفصلات اللي أنا بكون قصدها علشان الانتباه يكون عالي. فلو أنت معايا دلوقتي بتشوف اللايف او دخلت في النص، مهم تشوف اللايف تاني لما ينزل. هو هيبقى على طول بعد ما نخلص، هيكون على اليوتيوب مسجل، فشوفوا مرة واثنين، وهيكون كمان على الفيسبوك مستمر يعني، وعلى التويتر كمان. فشوفوا مرة واثنين وثلاثة ومخمخ فيه علشان تصل الى اعلى استفادة ممكنة. وانا زي ما انت شفتوا انا بتعمد اسيب شوية ايام عشان تختمر المعلومات القديمة، فنبدأ ندخل في المعلومة اللي بعد كده. واحنا اتكلمنا عن الاستغفار، وبعد كده التوبة، وبعد كده الدعاء. فدي كانت مهمة، لأن لن تستطيع أن تعمل من وجهة نظري انك تعمل او تفعل فعل التسبيح الا لما تكون فاهم فعل الشهادة، وتدرك الفوائد الرهيبة بتاعته والمذهلة، وتعرف تعملها عمليا عشان تقدر تعمل عملية تسبيح. وانا هكرر يعني، هقول دلوقتي يعني قصص سريعة صغيرة عشان توصل المعلومات. اللي بيحضر معايا من زمان اكيد هيبقى عارف القصص دي، بس انا هقولها لأول مرة يعرف عشان هي مهمة لزيادة الوعي. خلي بالك، بعض الناس كانوا بيقولوا الفايلات طويلة، ما تعمل حاجات صغيرة، او عايزين حاجات مختصر. في الحاجات اللي ليها وعي بتعمل نقلات نوعية في حياتك، وبتعمل تغيير جذري في طاقتك وفكرك ووعيك، ما ينفعش تكون حاجات صغيرة مقتطفات او خلاصات. فهمت اقصد ايه؟ لو واحد بيقرا كتاب الوعي بتاعه بيكون عالي جدا جدا، غير لو واحد واخد ملخص صفحة ولا صفحة ونص. فهمت قصدي؟ فعود نفسك اذا انت عايز. يعني بعض الناس قالوا طب ما تحط حاجات صغيرة، طب ممكن نلخص. انا بقول لهم لا، اللي عاوز يغير حياته تغيير جذري اذا مستخسر ينفق. يعني حتى الحلقة انا مش بدفعك فيها فلوس، فانت مستخسر تنفق من زمنك ومن وقتك ساعة، ساعة ونص، ولا ساعتين، وممكن تنفق يعني اضعاف الحاجات دي كلها في حاجات تافهه من ميديا ولا افلام ولا جيمز ولا الكلام ده. وانت عارف انها ممكن في بعض الحاجات او الافلام اللي بتحط قناعات غلط تدمر حياتك وانت مش واخد بالك. لان كل ما يكون في موسيقى وفي اكشن وفي دراما بتخليك تعيش الواقع، لو هو في حاجات سلبية تتحفر في العقل اللاواعي وانت مش مدرك وانت مش واخد بالك، فانتبه. فعشان كده الحلقة مهم انك تكون بتشوفها مرة واثنين وثلاثة. استثمر من وقتك عشان تجد الثمار دي ان شاء الله. والتمهيدات اهم، يعني التمهيد اللي بيعمل وعي ده اهم من المعلومة نفسها. فهمت اقصد ايه؟ علشان تبقى مستوعب انت بتعمل ايه. لان دايما احنا بنقولها كتير من زمان، يمكن هقولها سريعا كده، ان الوعي اهم بكتير من العلم. في انسان عنده علم وفي انسان عنده وعي. الوعي بتاعك بقى بحسب انجاز التعبير، حجمه او مساحته. في حد الوعي بتاعه حجم كرة بينج بونج، وحد الوعي بتاعه حجم كرة قدم، وفي حد الوعي بتاعه حجم ملعب كورة، وفي حد الوعي بتاعه حجم مدينة. كل واحد منهم لما يبص على المعلومة بيدرك اشياء ويفعلها في حياته اضعاف مضاعفة وهي نفس المعلومة. فانا بحكم شغلي في علم النفس انا قاصد من الحلقات دي كلها اعلي وعيك قوي. حتى هتلاقي فيه تعبير شباب كتير بيقولوه وانت هتحسه كمان، ان بتحس ان في لمض عماله تنور، وفي حاجات بتحصل في الدماغ كده، وتحس ان في حاجه كانك عايز تهرش جوه. في لعبه انا عمال العب في دماغك، انا قاصد علشان توصلك
للوعي انه يبدا يعلى ويبدا يصحصح الخلايا والخلايا العصبيه اللي موجوده جواك اللي لم تكن تستخدمها من قبل، عشان البيان يبدا يشتغل ويتفعل وتستفيد في حياتك ان شاء الله. قصه سريعه جدا هقولها دلوقتي، قلتها قبل كده كتير. حصلت لوالدي وهو طالب في الجامعه، كان في اسكندريه بيدرس في كليه العلوم، وكان قاعد مع مجموعه من زمايله الطلاب في الجامعه. كان قاعد معاهم في سكن كانوا خاص جايبينه مع بعض، مجموعه طلاب مشتركين في سكن وقاعدين مع بعض اثناء الجامعه، وكل واحد فيهم في كليه مختلفه. المهم كان في طالب زميل والدي كان في كليه الطب. بعد ما تخرجوا سريعا كده قعدوا فتره طويله بعيد عن بعض، والدي كمل وخد الدكتوراه في علم النفس، وصديقه كمل وخلص الطب وبقى دراسات عليا في الطب وخد دكتوراه في الطب، وكل واحد بقى شغال في الكارير بتاعه وفي المجال بتاعه. وبعد فتره اتقابلوا تاني، فالطبيب بقى صديق والدي قال له انا لازم اعزمك في البيت، والدتي هتعمل لك ماما بتعمل مسقعه رائعه جدا، فانا لازم تدوق اكل والدتي وهعمل لك مسقعه تاكل صوابعك وراها. والدي بيعشق المسقعه جدا، وانا ورثت هذا العشق منه. المهم والدي راح يوم العزومه، الاكل اتحط، اكلوا خلصوا، والدي مستني ان المسقعه تنزل، مفيش مسقعه. انا مستغرب جدا. وبعدين هو بينه وبين صديقه عشان بقى طلاب عايشين مع بعض سنين في سكن واحد يعني. فبعد ما خلص قال له جرى ايه يا دكتور؟ فين المسقعه اللي وعدتني بيها وعشمتني بالحلق خرمت انا وداني؟ قال له يا دكتور ما انت اكلت مسقعه. قال له نعم. مسقعه ايه؟ قال له انت اكلت مسقعه. قال له ازاي؟ اللي احنا اكلناها دي كوسه. قال له يا دكتور دي مسقعه، يا دكتور دي كوسه، يا دكتور مسقعه، يا دكتور كوسه. فوالدي بيقول دي كوسه، وده عايز يحلف وده عايز يحلف. قال لك تعال نادي للست الوالده. فدخلت الوالده، فوالدي بيقول لها يا حاجه مش اللي كان دي مسقعه؟ قالت له يا دكتور بوظتي لي اللي بعمله فيه بقاله سنين. فابنها بقى اللي هو طبيب دلوقتي سالها ازاي في ايه؟ قامت قايله ان هو وهو صغير كان بيكره الكوسه، وسمع من زمايله انه ما بيحبوش الكوسه، فقعد يقول لي ما بحبش الكوسه. فانا عملتها بطريقه مختلفه، وقلت له حبيبي دي مسقعه. حلو كده المسقعه. ففضل عايش فتره طويله ان دي مسقعه وبياكلها على انها مسقعه، ولكن هي في الحقيقه كوسه. زي ما بالظبط احنا ممكن، ده بيحصل في بلدان كتير، ممكن يبقى في اكله معينه احنا بناكلها ليها اسم في مصر وليها اسم مختلف تماما في فلسطين مثلا، وليها اسم مختلف تماما في دوله ثالثه خالص، وهي نفس الاكل بس كل واحد يدي اسم مختلف. فصودف في الحته دي ان الاسمين لاكلتين مختلفتين تماما. حلو. فاحنا بيحصل في حياتنا كده بالظبط بسبب المتوارث في اذهاننا من المعلومات، ان في معلومه انت فاكرها مسقعه وهي كوسه، وفي معلومه انت فاكرها كوسه وهي مسقعه. وانا لما ادركت الحته الخطيره دي، لان احنا دي منظور نفسي بقى، ان انت لو انت المسقعه والكوسه هي عباره عن نضاره، لو انت لابس نضاره لونها احمر او نضاره لونها اصفر او لونها اخضر، طول ما انت لبست النضاره العقليه ده اسمه في العقل فلاتر. لو حطيت فلتر في العقل ممكن يدمر لك عمرك كله، وما بني من خبره ومعلومات عن في الاتجاه ده بسبب الفلتر ده ممكن يدمر ويدمر اجيال، زي ما هنشرح بالتفصيل. الحلقه دسمه جدا فيها معلومات صادمه، زي ما قلت لكم انا هرفع سقف الصدمات شويه لان الوعي الان بدا يستحمل، هخبط شويه. وعشان كده مهم تبقى عارف ان انا بمجرد ما ابين لك واشيلك الفلتر سترى ما لم تكن تراه من قبل، فهتدرك خطورة الموضوع وهتعرف ليه دايما بحذر دايما من الموروث انك تاخده كده على عماه من غير ما تبينه. الموروث عشان اكون كلامي واضح في الاثنين، في السلب وفي الايجاب، وبالتالي ما ينفعش اخده كده على عماه، لازم اكون حذر ومنتبه ومخلي بالي. دي اول قصة سريعة عايز اقولها. القصة الثانية قصة انا مألفها عشان تعلي الوعي اكتر والانسان يدرك بيها ايه اللي حصل بالظبط. القصة دي قصة خيالية حصلت في كوكب بعيد عن كوكب الأرض، ممكن نسميه كوكب سوكوموكو. الكوكب ده له إله، الإله ده نزل دين، قصة خيالية عشان توضح لك الصورة. الإله أنزل دين وسماه دين النحافة. حلو كده. دين النحافة يعني أرسل رسول بهذا الدين عشان يخلي الناس يكونوا نحيفين. نحيف عكس سمين أو عكس تخين. خلاص. وبالتالي انا مش عارف مين عمال يبعت مسج دلوقتي، انا هشيله عشان ما يعمليش
دوشه. حلو، رميته في الارض. ده قتلته كده. على فكره ده فعل القتل باللفظ القراني. المهم ان هنوصل بعد الحاجات دي بعد شويه. المهم ارسل هذا الاله، ارسل رسول بدين سماه دين النحافه. الدين ده بيقول ايه؟ مثلا كل 5 مرات في اليوم لكي تكون نحيف. لكي تكون نحيف كل الفاكهه قبل الاكل العادي. لكي تكون نحيف العب رياضه على الاقل ربع ساعه يوميا. لكي تكون نحيف اجري مثلا تلت ساعة مرة أو مرتين في الأسبوع. لكي تكون نحيف نام بدري واصحى بدري عشان الحرق يشتغل في جسدك. لكي تكون نحيف كل الأكل الصحي الطبيعي الطازج أكتر من وابتعد عن الأكل المصنع. لكي تكون نحيف، لكي تكون نحيف، لكي تكون نحيف. وبالتالي ركزوا معايا بالله عليكم بقى، دي كلها أفعال. فأتباع هذا الدين بيعملوا الأفعال دي وبينفذوها يوم بعد يوم بعد يوم. لما عملوا هذه الأفعال إيه اللي حصل؟ بقوا نحيفين، فظهر عليهم النحافة، فأصبحوا بالفعل نحيفين. وللأسف الشديد بعد ما توفي هذا الرسول وحصلت يعني أجيال وراء أجيال بتعيش على حلمنا أجيال وراء أجيال جم ورا بعض ورا بعض ورا بعض، تم تحريف معاني كتير في هذا الدين، وتم تحريف أفعال كتير وتحويلها إلى كلمات ببغائية ليس لها أي أساس من الصحة أو ما بتعملش النتائج بتاعت النحافة. فظهر بعد فترة طويلة 1400-1500 سنة تقريبا، والإسقاطات دي لا تعني شيء من الواقع، وبلاش دماغك تشتغل، وأنا بتكلم عن كوكب تاني خالص ملوش علاقة بكوكب الأرض بدين مختلف عشان تبقى الصورة واضحة. المهم بعد 1400 أو 1500 سنة ظهر ناس تخان جدا وسموا نفسهم النحفاء، النحيفين. ولما حد يسألهم يقول له يا سيدنا النحيف قل لي اعمل ايه وازاي اكون نحيف، يقول له بص انت لازم تطول دقنك مثلا. انا هتكلم في تشبيهات خارجيه بس المهم مالهاش علاقه بالافعال. انت لازم تقول انا نحيف انا نحيف 20 مره في اليوم، ولازم تمسك بقى سبحه وتقعد تعدد كده ويا سلام لو عملتها 1500 مره في اليوم انا نحيف انا نحيف انا نحيف انا نحيف نحيف عشان تكون من النحفاء. انت لازم الجلابيه بتاعتك وانت لابسها تكون قصيره مش طويله عشان تكون من النحفاء. انت لازم تكون يا ست حاطه على شعرك ومخبيه شعرك عشان تكوني من النحفاء. انت مثلا لازم تكون بتقول تحيه النحفاء اهلا بكم ايها النحفاء. لو انت ما قلتش كده يبقى ياي وعيب، لو قلت صباح الخير تبقى انت وحش وكخه وما بقيتش من النحفاء. وحاجات ظاهريه كلها لا اعني بيها اي سخريه من احد، ولكن انا اعني ان تم التركيز على شيء ملوش علاقه اصلا بالنحافه وتم تقديمه على ان هي دي النحافه. فاللي حاصل ان بقى في ناس كتير عمالين يعملوا وفاكرين نفسهم نحفاء ومسميين نفسهم نحفاء، وانت بتبص عليهم. ركز معايا كده في الكلمه دي، لا تشهد انهم نحفاء، انت تشهد انهم سمان لا يمتون للنحافه بصله. وهم دول للاسف الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا. ليه قلت قصة المسقعة والكوسة؟ عشان أبين لك إن في حاجات اتحرفت معانيها وبعد كده اتقدمت في أشكال تانية خالص وأفعال تانية خالص ملهاش أي علاقة بالصح أو بالصواب. وبالتالي النقطة الخطيرة اللي حصلت إن بقى الناس عايشين في أشياء تانية والدنيا بقت بايظة. وأنا بحكم شغلي في علم النفس ببحث إيه اللي خلى الناس كده، إيه اللي وصلهم للحالة دي. عمال يقول حاجات هو فاكر إن هو بيتكلم بألفاظ وهي أفعال، وبقى كأن المخ، أنا آسف في اللفظ وفي الكلمة يعني، صم بكم عمي مفيش إدراك. عارفين في آية في القرآن المفروض أن أنا كنت أقولها في حلقة الدعاء بس يعني للأسف نسيتها، وما أنسانيها إلا الشيطان، فأنا هقولها الآن عشان برضو هي ليها علاقة بالحتة دي. كمثل الذي ينعق بما لا يسمع. يعني إيه الكلام ده؟ ينعق بما لا يسمع. يعني بعض الناس مثلا، ودي انا قلتها يمكن اللي حضر معايا كورس قوة كلمة وتفكير عارف المعلومة دي، ان لما انا اقول لا حول ولا قوة الا بالله ده توكيد اللي بنسميه الان في التنمية الذاتية وفي كورسات الجذب الافرميشن. لا حول ولا قوة الا بالله.
وعشان كده انا بتعمد اغير الالفاظ شويه عشان الناس تكون منتبهه ليها، وبعد كده لما يعيها قول بقى اللفظ اللي انت متعود عليه. فبقول دايما لا حول ولا قوه الا بربي، وربي معي دائما، عشان تبقى واعي للتوكيد اللي انت بتقوله. غيرت بس صياغته فالعقل بينتبه ويبدا يدخله صح. وبالتالي بقى الذي ينعق بما لا يسمع، او خلينا نقول بقى الذي يسمع. الذي يسمع معناها ايه؟ يعني هو بيسمع اللي بيقوله، بيدرك، واعي ومنصت ومنتبه، فالعمليات العقلية ماشية مع اللي انت بتقوله. فهتلاقيه بيقول لا حول ولا قوة إلا بالله، فتدب القوة في عروقه، وتحضر القوة، طاقة القوة تحل وتتجلى جواه، فتبدأ تحدث تجلياتها الحسية ثم الجسدية ثم المادية. ده الآن بيسمع ويعي ما يقول، ما هوش صم بكم عمي. الذي ينعق بما لا يسمع معناه ايه؟ لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة. ده ينعق بما لا يسمع، عمال يقول كلمات وهو مش فاهم هو بيقول ايه. خلاص؟ ده ينعق بما لا يسمع للاسف شديد. فكثر في زماننا الذين ينعقون بما لا يسمعون، عمال يبغبغ. عارفين انا يعني ده تشبيه قرآني، فمش المقصود منه ان انا اتريق على حد او ان انا اقول عليه كلمه سلبيه، بس انا عايزك تبقى عارف ده زي النعيق بتاع الحيوانات، وعمال ينعق مش فاهم هو بيقول ايه. فانتبه، انت فرق بين الانسان والمخلوقات هو الفكر والتفكر والتبين والتامل والادراك للي انت بتقوله. فانا عايز الحلقات دي كلها اخرجك من حاله انك تكون بتنعق بما لا تسمع، وتكون مدرك بقوه ايه اللي انت بتعمله ده. واسمحوا لي افشي سر، يمكن دي اول مره في حياتي اقوله في حلقه بابليك او على الهوا. يمكن اللي حاضرين معايا كورسات من 2009 قلت الكورس ده، قلت الحته دي كذا مره، وده كان احد سبب النقله اللي حصلت في الكورسات من انا عامل منهج اسمه منهج النعيم. النقله اللي حصلت من الكورس رقم 3 اللي هو اختراق المجال الطاقي، اللي المفروض هينزل ان شاء الله خلال يعني اسابيع قليله. ده كان نقطه تحول بحياتي، في حياتي، لما ادركت حاجه هقولها الان. ان ربنا خلق الكون بقانون الضدين، يعني فقر غنى، سعادة تعاسة، ليل نهار. فربنا خلق الكون بقانون الضدين وما بينهما من درجات لغاية، يعني الضد ده درجات لغاية الضد ده. حلو كده؟ النقطة اللي لازم تكون فاهمها ان فترة من الفترات كان الانسان بيقرب من ربنا اكتر، كان الاخلاق تسود، كان القيم العليا تسود، فكان الانسان بيعمل طفرات رائعة فيما يحيي، فيما يعني يفيد، يرزق، يسهل، ييسر. خلاص؟ فكان الانسان ميسر لليسرى. لما بدأت الشهوات تنتشر، وبدأ بعض الناس اللي بينشروا الايجو عندهم علي، وبقى عايز ياخد وما يديش، فاختل التوازن، فحصل حاجة خطيرة جدا، ان الانسان بقى ييسر للعسرة. ركز بقى في الحتة اللي انا هقولها، اللي بالنسبة لي شغلة دماغي، وهي السبب في اللي حاصل في حياتي، والمعلومات اللي بتنزل في كل حتة في الأكاديمية واللي انت بتسمعها دلوقتي، المعلومة اللي هقولها الآن. فقعدت في مرة أتأمل، كنت بتفرج على دوكيومنتري عن الحادثة اللي حصلت في هيروشيما، وكان من ضمن الحاجات اللي خلتني أذهل إن إزاي تطور العلم قاد الإنسان لليسر في الموت. إن أنا ممكن بضغطة زرار أضغط زرار، الزرار ده يؤدي إلى وفاة وتدمير وتشويه مئات الآلاف، وهي ضغطة زرار. شفت كمية اليسر، ركز معايا بالله عليك، شفت كمية اليسر في الخراب، اليسر في القتل، اليسر في الضرر والإيذاء والتقطيع والإيلام والكلام ده. فكنت أنا في التوقيت ده بدرس، دخلت في الطاقة وبدأت انتبه لمعلومات الطاقة والكلام ده كله. فأدركت ساعتها ان طالما الانسان وصل بقيادة الشيطان للأسف الشديد الى انه ييسر للقتل وييسر للتدمير بالمنظر ده، اذا في قوانين زيها في الكون ممكن تيسر للإحياء، ممكن تيسر للشفاء، ممكن تيسر. النهاردة ممكن واحد مثلا يعني ما عندوش أخلاق ولا عنده قيم ولا بيخشى الله سبحانه وتعالى، يدخل شحنة بها مئات الآلاف من المعلبات الفاسدة أو اللي فيها مادة معينة، فينشر الفساد.
فعل بسيط، فبيسر نشر الفساد في كمية ممكنة من البشر. فإذا في طريقة وفي وسيلة الله وضعها في الكون تخليني أصل للإحياء، للشفاء، للإبراء، للسعادة بنفس الطريقة، وربما أروع. وده اللي قاد كل تفكيري في حياتي. عشان كده هتلاقوني حتى المعلومات اللي بقدمها مختلفة شوية، وما بدخلش في أي حاجة، لأن أنا المعيار عندي يسر في الإحياء، يسر في الرزق، يسر في الإبراء، يسر في السعادة. الأيسر هو اللي باخده، بجرب، واللي بلاقي نتيجته عليا وعلى اللي بياخدوا معايا دورات أو الجلسات بيجيب نتيجة أيسر وأسرع، ببدأ أخرجه. فعشان كده أنا في حالة تجارب على طول، وفي حالة تطوير كل شوية. فده كان المبدأ بتاعي لإن أدخل في الحتة دي. فعشان كده كنت ببقى قاعد مش عايز أدخل بقى في المسقعة والكوسة، مش عايز أبقى بتابع من غير ما أشغل دماغي. فبدأت أتبين لغاية ما اكتشفت الحاجة الخطيرة اللي قلت لكم عليها كذا مرة، إن في حاجات كتير تم تحريفها من مسقعة الكوسة، هي أفعال، أوامر خطيرة جدا نفسيا، سعي نفس، يعني فيها عمل، بس عمل بالعقل معايا، مش مجرد بغبغة بالكلام وخلاص. تم تحريفها وتحويلها الى كلام، اعداد، ارقام، بحب اسميهم عبيد الارقام. حلو كده. زي مرة بعد ما خلصت حلقة الدعاء، في واحدة بعتها لي، وانا احيانا بحب ارد ردود تدي خبطة كده فتكسر اصنام. واحدة بعد ما خلصت حلقة الدعاء بعتها لي بتقول: ها انا عايزة الخلاصة، ايه هي صيغة الدعاء؟ قمت انا قايلها زي صيغة الاستحمام بالظبط، عشان تبقى مدركة يعني احنا بقينا عاملين ازاي. ان هو عايز صيغه، عايز كلام اقعد اقوله بغبغان، وهي دي. فانا قلت لها الصياغه بتاعت الدعاء هي بالظبط زي الصياغه بتاعت الاستحمام. دوري بقى على صياغه الاستحمام عشان تعرفي تصيغيها صح، فتستحمي صح من غير ما تخشي تاخدي دش. المهم، من غير ما تعمل العمل يعني. فوقع قدامي آية كانت بالنسبة لي أو قصة كانت بالنسبة لي نقطة تحول في الحتة دي. كنت أنا في الطيارة، وأنا كنت ساعتها عمال أبحث وبدور على موضوع ال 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 الأفعال والكلام ده كله. فوقع قدامي آية بسم الله الرحمن الرحيم. الآية بتقول إيه؟ أنا بس كاتبها عشان والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم. فدي كانت بالنسبة لي فجأة كده. كنت أنا يعني ما عدتش بقرأ القرآن ببغبغة، لا بقرأ بأن أنا عم أتفكر وأتدبر وبحلل الآيات. ده ربنا بيقول إن الذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم. إيه ده هما الشهداء؟ يعني مش ممكن يكون اللي مقتول أو اللي مات؟ معقولة تطلع مسقعة كبيرة أنا مش واخد بالي؟ طب هو ينفع اللي مات ده يبقى اسمه شهيد؟ فبدأت رحلة البحث إلى أن اكتشفت حاجات بالنسبة لي مذهلة. هقول لك الفوائد بتاعت الشهادة اللي انت لو انت لم تشهدها حقا في حياتك يبقى انت لسه ما وصلتش مرحلة الشهيد. وهبدأ أعمق أكتر عشان الموضوع مهم ومحتاج تركيز بذكاء بإذن الله. الإنسان المفروض إن هو يعي إن أنا في فعل اسمه شهادة. خلاص؟ يعني إيه أشهد؟ يعني ببساطة كده، وأنا أتعمق فيها بعد شوية. أنا النهاردة في مكان حصلت حادثة، فجي القاضي سألني، وأنا كنت واحد موجود فأنا عندي شهادة. فجي القاضي سألني: يلا أحمد أنت كنت شاهد؟ أقول له طبعا أنا كنت شاهد. إيه؟ فأقول له أنا شاهدته. لما أنا أعمل العمل ده وأشهد أمام القاضي بالعمل ده معناها أنا شهدت. حلو كده؟ أنا شهدت هذا الفعل وأدركته، فأنا عملت فعل الشهادة، أنا شهدت، يبقى ده اسمه فعل. حلو كده؟ وبعدين ركزوا معايا كده علشان في حاجة خطيرة عايز أقولها. راحت واقفة قدامي آية مهمة جدا، إن في فعل إحنا مطالبين إن إحنا نعمله، كل واحد أن يشهد أن لا إله إلا الله. ركز معايا بالله عليك في الحتة دي.
خلاص. هنا اللي كانت بالنسبة لي علامة استفهام خطيرة جدا وانا ببحث فعل الشهادة، لان الشهادة فعل مش بغبغة. ولما انا طبقت والشباب اللي كانوا يعني حضروا معانا قبل كده جلسات او كورسات طبقوا، لاحظوا وحصل تغيرات جذرية في حياتهم، وهتبين لك بقى بالفعل ان الكلام ده مش كلام يعني كلام كده وخلاص، لا ده في حاجات هتحسها في حياتك وهتحصل لحظيا لما تعمل فعل الشهادة. انا بكرر، هتحصل لحظيا في حياتك لما تعمل الفعل. بس لحظة ثانية واحدة كده، اشهد ان لا اله الا الله. حلو، مش اشهد، يعني خلي بالك، مش اشهد ان هناك الله. خلاص، مش عارف هي طلعت مش واضحة كده ليه. ماشي، ان الله مثلا اله. حلو، انا مش هشهد ان الله اله. ثانية واحدة، اشهد ان الله اله، اشهد ان لا اله الا الله. يعني كأن ما ينفعش حد يشهد ان الله اله، حاجة لا تشاهد، بس ينفع تشهد ان لا اله الا الله. طيب انا همسح دي وهقول لك انا كنت ساعتها بفكر ازاي والكلام ده وصلني لغاية فين. لما دماغي قعدت مشغولة، انا بقول لك خلاصة فترة طويلة من التدوير والبحث ورا الموضوع ده، وسؤال ناس كتير، وكنت بسأل بحكم الحمد لله شغلي، يعني سألت كذا مفتي من مفتين الدول العربية وكذا حد، اشكرهم ويعني اجلهم من كل قلبي على كل واحد فيهم اجتهد واللي استحمل نقاشات. يعني في ناس كنت بقى معاهم في التليفون بالساعة وساعة ونص يعني. المهم نقاشات ما بين كان مؤيد ومعارض ومؤيد نص نص ومعارض نص نص والكلام ده. فانا ركزوا معايا كده، لو انا دلوقتي عايز اشهد ان لا اله، لازم الاول افهم الشهادة دي هي عبارة عن ايه واعملها ازاي عشان ابدأ احققها. لازم اعمل فعل الشهادة. يؤسفني ان انا في التوقيت ده ما لقيتش حد يقول لي هي الشهادة عبارة عن ايه. طب اعمل ايه عشان اشهد؟ ده فعل لازم يكون له خطوات، لازم يكون في حاجات اعملها زي ما احنا يعني بنعمل. عشان كده بقول لكم يؤسفني ان دايما التراث ركز في الحاجات الظاهرية البسيطة، يعني بالظبط اللي بيبني بيت بدل ما يقولك ازاي تركز على انك تحط الاساس صح، وازاي تركز انك تحط العواميد صح ومكان العواميد، ويتكلموا في آلاف الخطب والمحاضرات في العمود يكون فين والمسلح يكون قد ايه وازاي الأوضة والارتفاع قد ايه. لا، عمالين يركزوا في الديكور عامل ازاي، وتحط ورق حائط ولا تحط كذا، الشكل الخارجي كله الحاجات الخارجية، والصلب كأن عن عمد او عن عدم تركيز الله اعلم انتزع انتزاعا. فاللي انا هقوله ده من اخطر معلومات حياتك ومن العواميد الصلبة الاساسية اللي لازم تكون فاهمها. عشان كده هتكلم عن الشهادة، ومن خلال بحثي فيها طلع ليها 5 جوانب لازم تكون عارفها، عشان هقولك مفاجأة بعديها. 5 جوانب للشهادة. 1، وعايزك تكتب معايا كده عشان تكون واخد بالك. 1، شهادة مكان. 2، شهادة زمان. 3، شهادة مكان زمان فعل. 4، شهادة مادة. 5 اكيد بقى عكس مادة يبقى ايه؟ شهادة طاقة. حلو كده؟ دول 5 جوانب للشهادة. في الغالب لن تخرج الشهادة عن اي جانب من دول. لو حققتهم كلهم يبقى ليك اسم، تبقى نحيف معايا، تبقى انت حققت النحافة فعلا، وهتلاقي النحافة حصلت وبقى جسمك رشيق. ولو انت ما حققتش ولا واحدة فيهم هتبقى جسمك تخين ومسمي نفسك نحيف. حلو كده؟ وحققت نصهم ليها اسم تاني هشرحهم بالتفصيل بعد شوية، بس مهم تركز معايا بالله عليك، لان اللي هيحقق فعل الشهادة هيبقى في الجنة حرفيا بمجرد اكتمال الفعل. زي بالظبط اللي هيحقق فعل النظام الغذائي بعد ما يكمله صح هيبقى في الوزن المثالي حرفيا وعايش بيه طول حياته لما يحقق الفعل. فالشهادة لما تعملها بجد هتبقى عايش الجنة حرفيا لما توصل لها. خلاص؟ يعني بيخرج. عشان كده هتبدأ تفهم ازاي او ليه الاحاديث اللي بتقول ان هيخرج من الجنة
كل من يشهد أن لا إله إلا من النار، أقصد يخرج من النار من يشهد أن لا إله إلا الله. إيه؟ نعم. وخلي بالك زي ما قلت قبل كده، عشان تقدر تفهم أكبر أو يعني أعلى فهم لازم تفهم الآيات مادة طاقة دنيا آخرة عشان تبقى شامل أهم معنى. فتخرج من النار معناها أي نار أنت عايشها وأي ألم نفسي وأي معاناة وأي لخبطة وأي عذاب وأي جحيم هتخرج منه يوم ما تشهد أن لا إله إلا الله. والشهادة كفعل تحصل بصورة عملية. طيب قلنا بقى النقاط هي رقم 1 تاني شهادة مكان، شهادة زمان، شهادة فعل، شهادة مادة، شهادة طاقة. شهادة مكان يعني ايه؟ يعني مثلا انا اشهد مكان جميل، اشهد مدينة، اشهد جبل، منظر طبيعي، ده مكان. خلاص، سحب متجمعة مع غروب شمس كده مكان، فانا اشهد مكان. حلو كده. طيب زمان معناها ايه؟ اشهد لحظة معينة، ساعة معينة حصل كذا، اسبوع معين، الصيف، الشتاء اللي الفصول مثلا زمان، الظهر، العصر اللي هي الازمنه، الظهر والشمس، الليل، نهار. اشهد حلقه من الزمن. السنه 2020 دي انا شهدت فيها كورونا، اشهد زمان. بالمناسبه مش هقولها دلوقتي بس يمكن بعدين، لان الموضوع محتاج بحث كتير. موضوع ازاي تشهد رمضان معايا، لان ده من ضمن الشهاده على فكره. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، متعلق بالشهاده. المهم، فده شهاده زمان. طيب الفعل، شهادة فعل معناه ايه؟ شفت حد بيضرب بيدي بوكس، انا شاهدته بيديله بوكس، شاهدته عمال يبكي، فعل بيحصل اكشن. شاهدت عربية ماشية وطاك خبطت واحد موتته، دي ده شهادة فعل عمال يحصل. واحد خبط حد بصورة قوية وعوره. شهادة مادة معناها ايه؟ اللي هو الجانب الرابع من الشهادة. شهدت مادة معناها ايه؟ معناها ان انا مثلا شهدت كوباية، شهدت ألم، شهدت جرح، شهدت قميص مقطوع، مادة، حاجة مادة. طب شهدت طاقة معناها ايه؟ ثانية واحدة كده. شهدت الدوافع بتاعتي، الدوافع دي طاقة، حاجة جوه. انا اشهد ان الدوافع بتاعتي دي كانت دوافع بنية التدمير. انا شهدت ان انا لما كنت بعمل العمل ده علشان اعلمه الادب. فانا اشهد، انا الوحيد اللي اشهد الحته دي، شهاده من جوه معايا، ان انا اشهد المقصد بتاعي، النيه بتاعتي، ان انا اشهد السعاده. دي طاقه، مش عارفه. انا اشهد السعاده، انا اشهد النعيم معايا، دي شهاده انا اشهدها بس بالحواس الداخليه. فركزوا معايا بالله عليكم بقى، انتبهوا كده. دول 4 أنواع من الشهاده او 4 جوانب من الشهاده مختلفين عن الجانب الخامس. حلو كده. دول ليهم ادوات خاصة بيهم، وده ليه اداة او ادوات برضو خاصة بيه عشان تعمل النوع ده من الشهادة، ودي تعمل بيها النوع من الشهادة. ركز معايا. علشان اشهد مكان او اشهد زمان او اشهد فعل او اشهد مادة، ليها ادوات ببساطه جدا. فكر معايا كده، بس انا بحط لها اساس عشان لما نرجع بقى ونيجي نتدبر تفهم بالظبط انت هتعمل ايه. وحط القاعده دي قدامك وخليها حلقه في ودنك كده، فكر نفسك بيها كل مره. الرحله الارضيه اللي احنا عايشينها الان هي رحله ارضيه لنقل وعينا من الشهاده الى الغيب. هي رحله المغزى الرئيسي بتاعها او الهدف الاسمى بتاعها او رسالتها نقلك من الوعي المادي للوعي الطاقي عشان تنتقل لمرحلة اعظم واعظم اللي هي الاخرة. حلو كده. ودي اروع 1000 مرة لما ننتقل من مرحلة الشهادة المادية الى مرحلة الغيب او الطاقة او الغير مادي او الغير متجسد. فكل اللي بيحصل عشان كده الشهادة فعل مهم جدا. الشهادة فعل مهم بتعلي اليقين. الشهادة فعل مهم. وهقول لكم يعني آية خطيرة جدا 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 كانت بالنسبة لي مدمرة، وكل ما سألت حد عنها ما كانش بيديني المعنى اللي أنا وصلت له وهقوله حالا. احنا قلنا في الحلقة اللي فاتت إن من أروع الحاجات اللي بتعملها كدعاء هي كعبادة هي الدعاء. خلاص. وبعض الناس اللي بيتدبروا ما شاء الله عليهم طلعوا الآية اللي في القرآن، وقال ربكم ادعوني أستجب لكم
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. فربنا سمى الدعاء عبادة. حد برضو سألني في الحتة دي إن الألفاظ القرآنية ما ينفعش المعاني تبقى واحدة، صح، ولكن المدلولات بتختلف. بمعنى لما أنا النهاردة أدعو الله وأسعى، دي عبادة. السعي عبادة، إن أنا أطلب عبادة، إن أنا أعمل رزق في الأرض عبادة. فكل ده يشمل إن أنا بدعو فيحصل على حاجات فأعملها، وبالتالي النقطة تحصل. زي ما بالظبط أقول لك إيه، أنا ركبت السيارة، حلو، أنا ركبت الآلة. هو هنا السيارة معناها الآلة؟ يعني نفس المعنى بنفس المدلول؟ لا، هنا بتكلم عنها كسيارة بتسير، وهنا بتكلم عنها انها ماشين مش حياة. فبتدي مدلولات مختلفة، مش عايز ادخلكم فيها شوية، بس الاتنين مش نفس المعنى 100%، ولكن المدلولات متشابهة. هي سيارة وهي آلة في الاتنين، بس كل واحدة ليها مدلول. ممكن هي حديد، ممكن اقول هي بلاستيك، فكده دخلت مدلول ثالث. فهمت اقصد ايه؟ وبالتالي المدلولات شبه بعض بس مش واحدة بنسبة 100%. ده بالظبط اللي حاصل في العبادة والدعاء. المدلولات شبه بعض بس هي مش واحدة 100%. خلاص كده؟ لأن الآلات ممكن تشمل حاجات تانية زي كمبيوتر، زي موبايل من ضمن السيارة، فالعبادة ممكن تشمل حاجات تانية من الكلام ده كله. والسيارة هي آلة، فالدعاء هو عبادة والعبادة هي دعاء. فهمت اقصد ايه؟ عشان بس ما تلخبطوش. فالمهم خدها بمعنى ده، ان المدلول شبيه بالمدلول الآخر بس مش زيه بنسبة 100%. طيب نرجع للموضوع بتاعنا بقى، للآية اللي كنت هقولها. وروح اسأل كده أي حد من اللي بيتكلم في الدين عشان تبقى مدرك قد إيه خطورة الموروث في إنه بينقل مصيبة في الحتة دي. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. لأن الشهادة على فكرة هي أحد الحاجات اللي بتوصل لليقين، واليقين ده أنا قعدت أشتغل فيه سنوات لغاية ما طلعت فيه كورس كامل اسمه سحر اليقين، من أخطر الكورسات، بس فيها معلومات ما ينفعش تطلع دلوقتي. فركز معايا تاني كده. لما عملنا المثال بتاع خط الحياة وقلنا إن هنا الدنيا مجازا وهي أصغر من كده بكتير، والآخرة وهي أكبر بكتير من كده بس مجازا. فالعبادة لازم يكون معناها شامل الدنيا وشامل الآخرة، لأن ربنا بيقول لنا وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فإحنا مخلوقين في الاثنين، وهنفضل هنا مخلوقين ومكملين برضو. فلازم يكون معنى العبادة شامل الآخرة ومعنى العبادة شامل الدنيا. قلت لكم مشكلة الموروث إن هم بيعرفوا موضوع العبادة عرفوها على الدنيا بس، فعشان كده بقول لكم إن التعريفات فيها مشكلة من وجهة نظري أو بالنسبة لي. طب تعال كده نفكر كده. لما تسأل حد تقول له الآية دي معناها إيه، هيقول لك معناها اعبد ربنا لغاية ما تموت. وفسروا اليقين للأسف في معظم التفاسير الموروثة اليقين عن الموت. شفت الكارثة؟ اليقين عن الموت. فأنت الآية ببساطة كده اعبد ربك حتى يأتيك اليقين، يعني اعبد ربك لغاية ما تموت. نعم، ولما اموت إن شاء الله ما فيش عبادة ولا إيه بالظبط؟ ما في الآخرة ما فيش عبادة؟ ومين قال اليقين هو الموت؟ طب ومين قال إن حتى هنا معناها لغاية أو إلى حين؟ يعني مثلا لو قلت لواحد ذاكر حتى تنجح، معناها ايه؟ حتى هنا بمعنى لكي. حتى اللي هي بتبين وتوضح وسيلة الوصول. فهمت اقصد ايه؟ مش بمعنى الى هنا خالص. لو قلت لك ركز حتى تفهم، معناها ايه؟ ان التركيز وسيلة للفهم وأداة للفهم. فهمت اقصد ايه؟ لو قلت لك مثلا نام بدري حتى تكون نشيط، فهمت؟ ركز حتى تفهم، ابتسم حتى تستوعب. يبقى اعبد ربك حتى يأتيك اليقين. رن اتصل عليه حتى يأتي، معناها ايه؟ هفضل ارن عليه لغايه ما هو يجي ولا هتصل عليه عشان يجي؟ فهمت اقصد ايه؟ وبالتالي مهم جدا اكون مركز بقى. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. فاليقين هيجي لما تعمل العبادة، ومن ضمن العبادة هي الدعاء. طيب ليه أنا دخلت في الحتة دي؟ لأن، وركزوا معايا في الحتة دي، لما سيدنا زكريا دخل على سيدة مريم، إيه اللي حصل؟ هو شاهد حاجة. وتعالوا بقى نرجع هنا عشان نشوف، لأن معظم التفاسير بتقول حاجة وأنا هقول لك وجهة نظر مختلفة وأنت فكر برضو. أنا وجهة نظري إنه شاهد حاجة معينة هنا، وأقول لكم ليه بعد شوية.
سيدنا زكريا لما دخل على سيدة مريم وكان بيدعي ان ربنا يرزقه بالولد، ايه اللي حصل؟ وجد عندها رزقا، قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. فهو هنا انتبه وأدرك إيه؟ هو ربنا هيرزق اللي عايز، اللي يشاء بقى بالمعنى اللي قلناه المرة اللي فاتت، يشاء لما أنا أشاء بجد ربنا هيرزقني. يعني أنا كنت لسه ما شئتش، فساعتها الوعي والشهادة اللي شاهدها دي قفزت باليقين، فلما قفز اليقين حققت الدعاء أسرع. هنالك دعا زكريا ربه. يبقى عملية فعل الشهادة اللي زكريا شاهدها قفزت باليقين لدرجة عالية، فلما اليقين قفز درجة عالية الدعاء حصل له تجلي مانيفستيشن بقى في الواقع أسرع بكتير. وبالتالي لما شافها هنالك دعا زكريا ربه فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى. حلو كده؟ طيب، وحد بيقول لي حد من اللي كان بيقول كده كان بيقول يا دكتور سيدنا زكريا دعا وما سعاش، يعني خلف من غير ما يقعد مع يجامع مراته، يعني ما بطلوا كلام فاضي بقى، لازم يسعى. تخيل كده دعا. يعني في قصه كده مشهوره كده بتقول ايه، واحد قاعد يدعي يا رب افوز بالنصيب، يا رب افوز بالنصيب، يا رب. النصيب ده في امريكا بتشتري تيكت كده ويقعد كل شويه يجمعه، واحد رقم يطلع حظ بيكسب مبالغ ضخمه يعني. فالحكومه بتعمله هناك، الحكومه بتاخد نص وهو بياخد نص. المهم يا رب افوز بالنصيب. فيوم الثاني الثالث الرابع في البلكونه الناس شايفينه رايح جاي عمالين يقولوا له، عمال يدعي كده. فواحد راح خبط عليه، فبعد ما خبط فتح له قال له يا عم انا شايفك عمال تدعي طول النهار بالنصيب، هو انت اشتريت ورقه نصيب؟ قال له لا. قال له يا عم روح اشتريها ما تدعي، اسعى معايا. المهم فلازم تعمل سعي كتير بقى، سعي نفس سعي جسد، عشان يحصل في الاخر المانيفستيشن او التجلي للحاجه دي. فتعال بقى نرجع للموضوع. شهاده جانب مكان، جانب زمان، جانب فعل، جانب ماده، جانب طاقه. خلاص؟ طيب ايه الادوات اللي انا هستخدمها كبني ادم عشان احقق دي؟ ادوات الشهاده اللي هي المكانيه والزمنيه والفعل والماده بسيطه جدا معروفه، اللي هي الحواس الخمسه: عيني، سمعي، تذوقي، شمي، لمسي. يعني النهارده مثلا لو واحد النهارده جاب لي شطه، نوع من الشطه اللي هي الحاره، فانا اكلتها، انا كده اشهد انها حاره. ليه؟ استخدمت حاسه التذوق. خلاص؟ واحد النهارده صوته حلو، فانا اشهد ان صوته حلو، استخدمت حاسه السمع. انا انظر فشاهدت موقف معين، شاهدت دخان طالع من حته معينه، فانا شاهدت ماده طالعه او شيء طالع، استخدمت البصر او النظر اقصد. انا قلت ايه كده، الاحساس. انا اشهد ان البدله دي ناعمه او خشنه، حلو، بتدفي، حراره او بروده، او لا ما بتعملش حاجه، ده اشهد. يبقى انت كده بتعمل فعل الشهاده. يبقى لما اقول لك انا عايزك تشهد ان البدله دي ناعمه، عشان تنفذ فعل الشهاده هتعمل ايه؟ هتستخدم انا عايز اشهد ان البدله دي ناعمه، يبقى هستخدم الشهاده الخاصه بالاحساس وادوات الاحساس، فهلبس البدله واشهد، وبعد ما البسها اشهد ساعتها واقول لك انها ناعمه. لكن ما اقعدش بعيد كده اقول اشهد انها ناعمه، بغبغان كده على طول. حلو كده؟ طيب انا النهارده قلت لك انا عايزك تشهد ان الواد صوته عالي، هتعمل ايه؟ هستخدم الاداه اللي اسمها الاذن عشان اشهد، وبالتالي هروح اخليه يزعق واقول له هات اعلى صوت عندك، فلما يعلي صوته فاشهد ان الصوت ده اعلى من اي صوت سمعته قبل كده. ساعتها انا عملت فعل الشهاده، انا اشهد ان انا سمعت صوته، استخدمت اداه اللي هي الصوت، استخدم اداه اللي هي البصر، النظر اقصد، استخدم اداه اللي هي اللمس. فالادوات اللي ربنا مديها لنا اقدر استخدمها عشان احقق الفعل بتاع الشهاده في الاربع جوانب الاولى. طب الجانب الطاقه بقى هشهد ازاي بالحواس الخمسه؟ مش هينفع الادوات دي خالص، هتستخدم ادوات مختلفه تماما. زي ايه؟ اول اداه هتستخدمها الاداه اللي هي الخاصه بتاعت الوعي. يعني ايه الكلام ده؟ انا بس في ايه هنا، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، هربت من دماغي، مش كاتبها، هجيبها بعد شويه. عشان اشهد النوع الخامس من الشهاده محتاج اداه زي الرؤيه.
والرؤية غير النظر. الرؤية معناها اللي بنسميها الآن في الطاقة العين الثالثة، اللي بعض الناس بيسموها الشفافية، البصيرة. استخدم البصر، والبصر غير النظر على فكرة. حلو كده؟ هقولها لكم سريعا عشان دي حتة مهمة جدا هنخبط فيها خبطة مسقعة وكوسة مش بعد شوية. يمكن كنت نزلتها لوحدها بس هوضحها سريعا. أنا النهاردة لما عيني المادية أوجهها، فأنا كده استخدمت النظر بتاعي علشان إيه اللي يحصل؟ عيني هتدخل صورة، خلاص؟ فالصورة أنا مثلا دلوقتي أهو بستخدم النظر عشان أبص، فلاقي حاجة مدورة لونها أسود فيها حاجة كده بتلمع. الحاجة اللي بتلمع دي وفي لمبة مثلا حمراء عمالة تعمل كده، فأنا كده اسمه النظر. خلاص؟ النظر معناها زي أي كاميرا بتدخله، ده اسمه النظر. حلو؟ طيب النظر دخل، حصل عمليات عقلية. العمليات العقلية دي بقى اسمها البصر، بمعنى ان انا البتاعة السوداء دي متسجلة عندي في المعلومات اللي عندي انها ايه؟ انها كاميرا، والكاميرا دي بتعمل ايه؟ بتصور. معنى كده انها بتصور. طب اللمبة الحمراء بتعمل ايه؟ بتعمل كده، معناه ان التسجيل شغال. فده اسمه البصر، شغال من جوه دلوقتي. البصر الان بيطلع صورة تانية ان انا هتخليني اخد اكشن، ابتسم لاني فهمت انها بتصور. لو جبت واحد اول مرة في حياته يشوف كاميرا هيعمل النظر بس البصر عنده متلخبط، مش هيشتغل عنده، مفيش بصيرة الحاجة دي بتعمل ايه، مش هيدرك. فالبصر العمليات العقلية اللي تمت جوه ما حصلش البصر بصورة قوية. عشان كده ربنا قال في القرآن صم بكم عمي فهم لا يبصرون او فهم لا يعقلون. ان اللي بيحصل له حالة العمى مش معناها ان النظر راح، لا، ده اسمه كفيف. اللي حاسة النظر عنده مش موجودة ما ينفعش يبقى اسمه اعمى، لا، معناه انه ما بيعملش عمليات العقليه تخليه يشوف الصوره كامله. فالبصر عنده اتطفى. يعني دي حته خطيره جدا جدا معايا. يعني اذكر احد علماء الازهر كان بيقول لنا معلومه كده، مش هقول اسماء بقى عشان هو قال كلمه مع احد العلماء الكبار برضو في دوله تانية. المهم، فكان الدوله دي بياخدوا بظواهر الايات، خلاص؟ فهو كان كفيف، كان العالم في الدولة دي كفيف وعالم دين محترم، راجل رائع محترم مشهور جدا جدا على فكرة. فكان رايح يوصله المطار في صالة كبار الزوار، فقام قايل له يا شيخ فلان بلغنا أنك تؤول القرآن. تؤول معناها أنك ما بتاخدش بالظاهر، بتؤول، تعمل عقلك وتفكر وترجع للعوامل الأولية، خلاص؟ زي تأويل الأحلام، ترجعه للعوامل الأولية عشان تبدأ تفهم المدلول بتاعه. فقام الشيخ ده قام قايل له يا شيخ لو ما أولنا أحرجناك. فقال له كيف يعني أو ليه إزاي؟ قال له ربنا سبحانه وتعالى قال في القرآن من كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. لازم أول، ما ينفعش أخدها بالمعنى السطحي الظاهري إنه كفيف. فهمت أقصد إيه؟ فالعمى عمى البصيرة. العمى لازم ارجع للاصل والعوامل الاوليه عشان افهم معنى البصر ايه، العوامل الاوليه فافهمه. فالبصر هو العمليات العقليه اللي تخليك تبصر ان دي كاميرا. يبقى النظر لونها، حجمها، في لون، في صوره، حواس. البصر هو بيديك المعاني وبيديك المدلولات، ده البصر. خلاص كده؟ ليه قلت الكلام ده بقى؟ عشان كده ربنا بيقول تراهم ينظرون اليك وهم لا يبصرون. هو تبص تلاقي عينيه بيبص عليك بس لا يبصر، ما فيش عمليه بصر، ما فيش عمليات عقليه بتتم. فالنظر غير البصر. حلو كده؟ خلي بالك ده مهم عشان الشهاده. شوف الموضوع محتاج شغل ازاي، محتاج مخمخه عشان انك تعيش شهيد. ده محتاجه ايه؟ ده محتاج تعيش شهيد؟ هو الشهيد عايش ثانيه واحده هنجيلها بعد شويه. حاجه عظيمه وكبيره جدا محتاجه جهاد عشان تبدا تصل الى اعلى الدرجات فيها، فتعيش فعلا الجنه في الارض وتعيش النعيم حرفيا وتشهده انت بقى حرفيا، اللي هي الشهاده الطاقيه. تشهد النعيم حرفيا، تشهد السعاده، تشهد الروقان، تشهد المتعه، تشهد الجزء الطاقي ده مش الجزء المادي. خلاص؟ فركز معايا بقى. لما ربنا يقول لنا في القران من ضمن الحاجات اللي بقت كوسه ومسقعه قل للمؤمنين يغضوا من انظارهم ولا ابصارهم. تصدق أبصارهم يعني اسمه غض البصر مش غض النظر.
فما يجيش حد من اللي هم زي ما قلت لكم بقى الموروث ركز جدا على الشكل الظاهري، تلاقي واحد بيغمض عينه كده لتحت وعمال يكلم واحده. يا عم انت بتغض النظر، البصر شغال، ما انت ممكن تكون بتغض وعينك شغاله، يا الله دي مزه، ده جميله، ريحتها، صوتها، ما ده بصر، ده اللي يتغض مش النظر. عدم احترام للانثى او للي قدامك انك ما تبصش في عينيه. القوه، ودي حتى النفسيه بقى، قوه البني ادم وقوه ايمانه ان يكون بيكلم انثى وشايل كل البصر القذر من دماغه، شايل انها انثى اصلا، بكلم انسان، شايل انها ما ببصش من النص بتاعي التحتاني. كل ده التحكم في البصر، ودي خاصيه مهمه اللي بيبقى واصل لدرجه عاليه من تطبيق العباده بيعملها بسهوله، ان العين بتبص على اللي قدامي وانا متحكم في البصر وعامل له غض معايا علشان ما يسرحش وما يروحش حتت وحتت وحتت والكلام ده كله. ومشاعرك بتبين لك اذا كنت غضيت البصر ولا لا يا جميل. فهمت اقصد ايه؟ وبالتالي هو اسمه غض البصر مش غض النظر. خلاص؟ دي بس حته كده مسقعه وكوسه مهمه عشان البصر نستخدمه في الادوات بتاعه الطاقه. انك لازم الرؤيه والبصيره دي ادوات انك تشهد الجزء الخامس اللي للاسف ما سمعتش حد بيتكلم عنه، وده من اخطر الحاجات. خلي بالكم الشهاده الجانب الخامس اللي فيها هو اللي هينقلك للايمان. يعني ربنا وضع الشهاده عشان تنقلك لموضوع الغيب فتنقلك للايمان. لن تستطيع الانتقال لموضوع الايمان الحق الا لما تطبق الشهاده بالجانب الخامس ده بالادوات اللي قلتها من شويه، الرؤيه، البصيره، وانتبه بقى عمليات عقليه، والوجد، انك تجد. يعني مثلا ايه؟ ان انا اجد معناها مش قلت لكم في الحلقه بتاعه الاستغفار لما تعمل، انا كنت بطبق الاستغفار عشان اجد ان الله غفور رحيم، اجد ما وعدني ربي حقا، فلازم اجده. فلما اجده الشهاده اشتغلت اللي هي الطاقيه، فلما الشهاده الطاقيه تشتغل الايمان واليقين يعلى فورا. عملت فعل الشهاده باداه الوجد ان انا اجد، لما تجد تشهد، وبعد كده تصل لايمان ثم اليقين. طب هتجد ازاي؟ دي اداه محتاجه انك تدرك عمليات عقليه بتتم. عشان كده خلي بالك الوجد ده بيلخبط حياة الناس وبيدمرهم، لان في منه سلبي وايجابي زي اي شيء في الكون. اللي مدمر حياة الناس هو الايه؟ ان انا هذا ما وجدنا عليه اباءنا، هو وجد اباؤه كذا كذا، انا وجدنا اباءنا على امه. فهو الشيطان خلاه يستخدم عملية الوجد دي في انه يشهد، انه يضيع الشهادة ويدمرها اقصد ويطفيها خالص. وسيدنا زكريا لما استخدم الوجد، لما ركز وجد عندها رزقا فاستخدم هذا النوع من الشهادة عشان تعلي الإيمان واليقين. فدي أداة مهمة جدا، وهي دي اللي هنعمل بيها عملية الشهادة بعد شوية. بس أنا لازم أشرح الجزء ده بحيث تبقى فاهم ومستوعب. يبقى باختصار سريع كده: واحد، الشهادة ليها 5 جوانب، هي فعل، أكشن ملوش علاقة بالبغبغة ولا الكلام نهائي. رقم 2 ليها جوانب 5: 1 زمان، مكان، فعل، مادة، طاقة. خلاص كده؟ الجوانب الأربعة الأولى دي الشهادة العادية في محكمة الكلام ده. الجانب الخامس ده الخطير والمهم اللي معتمد على الطاقة والإدراك والرؤية والبصر. الرؤية معناها إيه؟ ألم ترى أن الله يسجد له من في السماوات والأرض، رؤية. ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، رؤية. محتاجة إدراك وتتكون صورة. يعني الرؤية أفكار بيتم فتحصل رؤية، فالبصيرة تشتغل، والبصر اللي جوه سيارة الرؤية دي. مش عايز ادخلكم في تفاصيل كل واحده منهم، بعدين نتكلم فيها في حاجه بقى تانية ان شاء الله تكون مفصله اكتر. المهم ان انا العمليات العقليه اللي جوه دي رؤيه، بصيره، وجد، واجد الحاجات دي بوعي وعملياتي العقليه وادراكي اللي يحصل بتخليني اشهد نوع مختلف من الشهاده. احنا دلوقتي باقي 3 دقائق على الساعه وتخلص تقريبا. هيطلع لكم دلوقتي الاكونت بتاعي على اليوتيوب. شبابنا اللي على الانستجرام ممكن دلوقتي لو فصل معاك روح على اليوتيوب. شباب الفيسبوك مستمرين مع بعض ان شاء الله، واليوتيوب هتلاقوه على اللينك ده، تقدروا تكملوا الحلقه هناك باذن الله. احنا مع بعض بروقان وهتشهد يعني هتشهد ان شاء الله. نكمل. طيب، وانا في اثناء الرحله دي حصلت حاجه بالنسبه لي خطيره جدا جدا جدا. انا دي انواع الشهاده هقولها بسرعه بس مش هفصل فيها. ان الشهاده ليها جوانب وليها انواع. انواع الشهاده: انا شهدت شيء، ده نوع.
اشهد على شيء ده نوع تاني، اشهد ل ده نوع تالت، اشهد ب ده نوع رابع. بس مش هفصل فيه دلوقتي، بعدين انت تامل وهي بسيطه، بس مش عايز اخد فيها وقت عشان اللي يتامل فيها يدركها ان شاء الله. المهم دي اسمها انواع الشهاده. شهدت يعني مثلا شهدت حادثه اسمها شهدت، شهدت على فلان ده نوع تاني، اشهد ب ده نوع تالت، اشهد ل ده نوع رابع، شهداء لله ده نوع تالت، رابع خالص. خلاص المهم حتى في العاميه الشهاده لله كذا. خلاص كده كل واحده منهم ليها اكشن بيتعمل. خلاص انا هقول لك بس الاول اللي انا عايز اقوله هنا، وهتفهمه ببساطه ان شاء الله من غير ما ادخلك في التفصيلات دي اكتر عشان ما تهربش منك المعلومات. كنت في مره في الطياره، وواحد من الشباب، ودي حتى فتره حصلت لي بس ما كانتش الايه دي. واحد من الشباب كان قاعد جنبي، قال لي يا دكتور احمد وبتاع، وقعدنا نهزر وكده، قعدنا نتكلم مع بعض، فسالني سؤال كان باين عليه ان هو مخنوق جدا، وواضح ان كان عنده صراع رهيب. فقال لي هو معقوله ربنا جايبنا هنا عشان نموت؟ قلت له ايه يا عم الكلام ده ليه؟ قال لي لا بجد الموضوع يعني شاغلني جدا ومقلقني، وبقالي فتره في صراع ومش فاهم. طب احنا ليه بقى نقعد نشتغل لما احنا جايين عشان نموت؟ بقول له بس اهدى، بس في ايه؟ مع احترامي للجميع ركزوا معايا في الحته دي. قام قايل لي اصل خطيب الجمعه المره اللي فاتت، ويا ريت اللي بيتابعني من الشباب اللي في الدعوه وفي المساجد ورجال الدين، يعني طبعا كلمه رجال الدين كلمه سيئه مش عايز اقولها، المهم اللي بيتحدثوا بالدين يركز معايا في الحته دي الله يخليكم، وطور معلوماتك عشان فيها اخطاء انتوا مش واخدين بالكم نفسيا بتعمل ايه في الشباب. فالولد بساله بقول له ليه؟ قال لي خطيب الجمعه في المسجد بيقول ايه؟ من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. وقام شارح معناها، قلت لكم قبل كده فيها احد المعاني بتاعتها لما كنت بتكلم في المبادئ بتاعت العيش النعيم او تذوق النعيم. وقام قايل ان احنا من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، يعني نفذ العهد اللي انا عاهدت ربنا عليه باني هموت او مستني الموت. وبعض التيارات للاسف المتشدده او اللي خرجت بره الدين فسقوا، يعني استخدموها عشان يستخدموا ان انا هروح ان انا اصدق ما عهد الله عليه، يبقى اروح اموت ناس واموت انا، يبقى كده انا كده صدقت، بسبب التفسيرات المصيبه اللي حاصله دي. حلو. المهم ف يوميها مين قال الكلام ده؟ قلت تعالى هنا انا علمتك ازاي تتدبر، ولو انت بتتابعني تعالى، مش اي كلمه تقال لك هوب يلا شغل مخك. وفتحنا الكمبيوتر، ودي من اعظم نعم ربنا علينا، ان قلت له شوف دي نعمه ربنا مديها لنا واحنا في الطياره وفي انترنت، فاشتغل ودور وسيرش، ما عندكش اي حجه. فتحنا اللابتوب وكان معاه اللابتوب بتاعه، يلا دور كده وادخل. انا مش هقول لك حتى انك تتدبر، لا افتح بس التفسيرات والاحاديث اللي فيها ودور. خلاص المهم قاعد يدور في الاخر قال لي ايه ده؟ ثانيه واحده كده، ده في حديث لسيدنا محمد عليه الصلاه والسلام بيقول ايه؟ ان احد الصحابه سالوه يا رسول الله من الذي قضى نحبه؟ فلم يرد. وبعد شويه دخل سيدنا طلحه فقام قايل هذا ممن قضى نحبه. وقضى نحبه بالظبط زي قضى دينه، زي قضى عهده. انا النهارده ما يكون معايا فلوس، وركز معايا الله يخليك، اديت لك فلوس يبقى انا قضيت الدين، مش لسه ساقضي الدين، قضى الدين، فعل ماضي، قضيت الدين. عاهدتك عهد معايا، وعدتكم ان انا هعمل حلقه مثلا عن الدعاء، في وعود انا عملتها لسه لم اقضيها لان ما كانش عندي وقت. اوكي، يوم ما الوقت عندي يخلص واقضيها يبقى اسمي قضيت الدين، خلصت، قضيت العهد. حلو كده. وبالتالي انا يمكن انا عامل كورس مكثف لما دخلت في الدوامه دي وقعدت ابحث فيها فتره طويله، وانا عامل فيه حلقتين مهمين جدا على اليوتيوب اسمهم الاستحقاق الحقيقي ووهم الاستحقاق، هيفرقوا معاكم قوي، شوفوهم كل لايف منهم كان ساعه تقريبا. عامل كورس بقى كامل مكثف اسمه قوانين الاستحقاق، ازاي تستحق اللي بيحصل لك في حياتك، وان كل اللي حاصل لك ده حق، بس لازم تعرف هو حصل لك ازاي، لانك انت عمال تعمل حاجات. يعني نرجع لمثال دين النحافه، انت قاعد تبغبغ وفاكر نفسك بتعمل الدين وانت لسه نحيف، ما بقتش لسه قصدي سمين، ما بقتش رفيع، فانت حق عليك التخن وانت فاكر ان انت بتعمل الصح.
فلما قعدت افصص بقى طلعت مصايب اخدت مني يمكن يعني 4-5 سنين من المعاناه واللخبطه والتجارب والخطا وبلاوي زرقاء، يعني عمر من حياتي راح مطلعها في كورس كامل اسمه قوانين الاستحقاق. لسه ما نزلش انا عارف، بس مش قصدي احنسك، بس هو هينزل لما انا لسه في تطوير بخلصه فيه، هينزل احتمال كمان مثلا على اخر السنه دي او السنه الجايه ان شاء الله. بس المهم ان لازم تكون فاهم انت وابحث ودور. النقطه اللي بقولها ايه، دايما في الكورس ده بسال الناس سؤال عشان يدبروا بقى، بقول لهم عشان يبدا يطبق التدريبات دي عمليا، بقول له تعالى هنا، هو انت عمرك ما سمعت ايه بتقول في القران واوفوا بعهدي اوفي بعهدكم؟ ايه يعني ربنا بيقول لنا وفوا بعهدي هوفي بعهدكم. طب احنا لسه ما شاهدناش وفاء العهد بتاع ربنا ليه؟ لانك ما وفيتش العهد. طب ايه هو العهد؟ وبضحك عليهم بقى، يلا مين يقول لي ايه العهد؟ واسمع نكت بقى، كل واحد بيبغبغ بمزاجه بيفتي. يا ابني طب تدبر، يا ابني قبل ما تتكلم وتفتي ابحث الاول، دور طلع ايه هو العهد. هيتلخبط خلاص، مع ان العهد واضح زي الشمس وهو متعلق بالحلقة اللي فاتت. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ده عهد، فأنت لازم تعهد. أنت واعي أن ربنا عهد إلينا أن لا نعبد الشيطان وأن نعبده. ده العهد اللي مأخوذ بيننا وبين ربنا. زي ما قلنا الحلقة اللي فاتت، استمداد المعلومات. أنت النهارده متنرفز، هتاخد بالشيطان يحق عليك عكس اللي ربنا قاله. هتعهد وتاخد بعهد ربنا وتبقى استمد معلوماتك من كلام ربنا، هتعيش حياتك جنة وهتعيش حياتك بمنتهى الروعة. ثانية واحدة بقى، فاللي قضى العهد في حاجات في سلوكيات حياته، هي سلوكيات كتير، عشان كده لازم يكون في قسط. انتبه كده الله يخليك. احنا قلنا في الحلقة بتاعت ايه يا ربي اللي قلنا فيها القسط والعدل، كان الحلقة رقم 2 بتاعت مبادئ تذوق النعيم، ان القسط مختلف عن العدل. القسط التفصيلات الدقيقة. يعني انا النهاردة لما اقول انا هاجي لك الساعة 4:30 و5، ده قسط. تعال انت ليك عندي 3 درهم ونص، ده قسط. التفصيل الدقيق، قسط مع قسط مع قسط مع قسط مع قسط، تتشكل بقى الحاجة اللي انت بتعملها. فكل حاجة انت بتعملها لازم الاقساط تعملها صح. خلي بالك بقى، تعمل الاقساط صح. الصح معناه انك عارف انت سنانك بايظه بتقومها، فانت بتعمل تقويم للاسنان، معناها بتخليها صح. اي شيء عايز تخليه صح معناه تقومه، اللي جاي منها اسم الله القيوم. خلاص كده، منها تقويم الاسنان. انك تقومها معناها تخليها صح. فانك القسط ده تقومه، فلازم تقوم كل قسط عشان تظبطه. فمجموعة الاقساط قسط مقوم مع قسط مقوم مع قسط مقوم مع قسط مقوم، اكتملت هذه الاقساط، فانت كده كملت العمليه اللي بتعملها بقى، سواء كانت مذاكره، يعني النهارده مثلا بتذاكر، فانت قومت قسط الفصل الاول، قومت قسط الفصل الثاني، قومت قسط جميع الاقساط الفصول، يبقى انت كده الماده دي خلاص خلصت العمليه بتاعتها. طب تعالى بقى في لسه قسط الماده الثانيه، قسط الماده الرابعه، قومت بقيه الاقساط دي كلها، تنجح نجاح كامل في السنه الدراسيه. فهي عباره عن اقساط محتاج تقوم كل قسط. ركز معايا بقى. فكل قسط من دول انت في معلومات مستمدها، بتاخدها من مين؟ يا من الهها من الشيطان. ما انت خلي بالك، يا بتعبد الله يا بتعبد الهوى او الشيطان. خلاص، مستمد معلوماتك زي ما قلنا قبل كده في حلقه الدعاء. وبالتالي مهم انك تكون مقوم كل قسط ومركز انا هنا بعبد مين. خلاص كده. طيب تعالى بقى نرجع للحته الثانيه. خلي بالك، انا اكدت الحلقه دسمه وفيها معلومات تقيله، ومش هقعد افصل اكتر ولا ابطأ عشان بس الوقت ما يبقاش اطول. اسمع الحلقة مرة واثنين وسيبها وارجع بعد شهر او 2 اسمعها تاني، هتلاقي الوعي عندك عمال يعلى بصورة رائعة، بحيث الاستفادة تكون اكمل باذن الله. يبقى من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. انت بتصدق الله في العهد بتاعك، انت في الفعل ده. انت لما تنرفزت سامحت فلان، فانت هنا صدقت العهد. وفي انت هنا مثلا بتاكل اكل صحي، ربنا سبحانه وتعالى قال لنا في القران، انا بستمد منه معلومات، كلوا من الطيبات، انا لسه باكل اكل غير صحي. فانت لما تبدا تظبط اكلك يعني خلاص ظبطت الاقساط في الاكل الصحي، في الغداء في العشاء في الخضروات، الكلام ده كله ظبطتها، فانت هنا
قضيت العهد مع ربنا، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. ينتظر معناها ايه؟ انه لسه عمل قسط وبيقع، بيظبط وبيقع، يعني بدأ يعمل نظام غذائي بس لسه مش كله طيبات، لسه فيه باكل حاجات مصنعة، حاجات فيها مواد حافظة، لسه انت الان اسمك منتظر، عمال تشتغل بس لسه منتظر اكمال الاقساط دي عشان يبقى العهد قضي نحبه وخلص خلاص وانتهى العهد تماما، كانك خلصته خلاص. حلو كده؟ فنشت وخلصت العهد وبقيت واصل للحالة الكاملة اللي فيه، اسمه قضية النحب يا جميل. وبالتالي اللي بيصدق مع عهد الله قضى النحب فعيش الجنة، مش مات. معايا؟ طيب قام جاي لي بقى آية كانت بالنسبة لي غريبة، وهي اللي خلتني اكتشف موضوع ال5 جوانب بتوع الشهادة. حلو؟ طبعا الاحداث دي كانت حصلت في فترات كتير، فانا مش فاهم الترتيب بتاعها، بس المهم بقى انا بقول لك الخلاصه بتاعتها. آية بتقول ايه؟ في قصه سيدنا يوسف، ركزوا معايا بالله عليكم. لقيت في لفظ اسمه شهيد ولفظ اسمه شاهد، والاتنين مفرد مذكر، يعني مفرد اقصد لشخص يعني. حلو؟ هنيجي موضوع مذكر ومؤنث بعد شويه، استعدوا فيها حته حلوه كده للي ما سمعهاش مني قبل كده او وغيري طبعا اتكلم فيها كتير. لقيت في شهيد وشاهد. طب ايه الفرق بين شهيد وشاهد؟ ويوميها الاسلاك ضربت جوه خلاص. لقيت مثلا في آية بتقول على قصة سيدنا يوسف: وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من دبر. معايا؟ يعني هو بيشهد لو القميص اتشد من ورا يبقى هي من ورا يبقى هي اللي كذابة وهو اللي صادق، ولو من قدام يبقى هي صادقة وهو كذاب. طب استنى، ده الراجل ما كانش موجود. تعالوا بقى نرجع للصورة هنا كده بالراحة وركزوا معايا بالله عليكم. الراجل هنا ما كانش موجود. حلو. طيب تعال نشوف بقى، ربنا سماه شاهد. طيب هو شاهد مكان؟ لا، يبقى اول جانب من الشهادة ما حصلش. طيب هو شاهد زمان؟ لا، ما كانش موجود معاهم اصلا ولا في التوقيت ده، يبقى ما شاهدش الحتة دي. طب ثانية واحدة بقى، هو شاهد فعل؟ لا، ما شافش بعينيه اللي حصل، فبرضه الجانب ده من الشهادة ما حصلش. طب ثانية واحدة، هو شاهد مادة؟ انتبهوا بالله عليكم كده، هو شاهد هنا ان القميص مقطوع، ده مادة، فهو شاهد دلوقتي ان القميص مقطوع خلاص، يبقى شاهد جانب من جوانب الشهادة كلها. طب ثانية واحدة بقى، شاهد طاقة، شاف دوافعه، شاف كذا، ما يعرفش. ايه ده؟ يعني اسمه شاهد لأن الجوانب كلها مش موجودة، شاهد جانب واحد منهم ما شاهدش الباقي. طب استنى كده، ده هو شاهد القميص مقطوع، ما شاهدش، انتبه كده، ما شاهدش ان القميص بيتقطع ساعة قطعه. ايه ده؟ ثانية واحدة، يبقى هو دلوقتي جاي يشهد ايه؟ انا النهاردة جاي اشهد على، خلاص؟ لا، ثانية واحدة بقى عشان تفهم بقى المعاني. انا كده هقدر اشهد على؟ لا، نرجع للصورة تاني، ركزوا معايا الله خليك. ما شفتش مكان ولا شفت زمان ولا شفت فعل ولا شفت مادة ولا حسيت طاقة، ما ينفعش تعمل فعل اشهد على خالص، خلاص؟ ولكن هتعمل فعل اشهد ب. ايه ده؟ ارجع تاني كده بقى. يعني ايه اشهد ب؟ بالخبرة اللي عندي، بالمعلومة اللي عندي، اشهد بان القميص لو مقطوع من ورا يبقى هي كذابة وهو كان بيجري. انا عندي خبرة، عندي معلومات. واشهد بان لو القميص مقطوع من قدام يبقى هو اللي بيتهجم عليه وهي اللي بتزقه، القميص متبهدل من قدام مش من ورا. دي الشهادات، الشهادة ب اللي بتحصل لذوي الخبرة، لذوي العلم والمعلومات، لذوي زي مثلا بتوع الطب الشرعي. يقول لك لا، هنا يعني الطبيب الشرعي لما يجي يعمل شهادته في المحكمة هيشهد بايه؟ بالابحاث اللي عنده، بالخبرة الذاتية اللي عنده، بتكرار مواقف شبيهة، فيشهد ان ده مات غريق. هو هيشهد بالمعلومات اللي عنده، بس هو مش شاهد على الحادثة، يبقى دي اسمها شهادة ب.
خلاص كده، خبرة موجودة عندك انت بتشهد بيها. انا اشهد ان اللي بيشرب سجاير مثلا بيجي له كذا كذا، بيحصل له كذا في الرئتين، اشهد بيها. بس انا ما شفتش الراجل ده بيعمل كده، بس انا بعمل الكلام ده كله. النهارده ممكن يجيبوا مثلا طبيب نفسي، فالقاضي يقول له اشهد شهادتك، يقول لهم انا اشهد ان اللي عنده المرض ده هو لا يحاسب، مرفوع عنه القلم. وبالتالي بيشهد بالخبره بتاعته، اسمها شهاده ب، ما كانش متواجد في المكان. خلاص كده، يبقى الشهاده بتاعت، انتبهوا الله يخليكم، الشهاده بتاعت اللي كان موجود من اهلها دي شهاده ب، مبنيه على الخبره، اعتمد على جانب واحد بس شافه فطلع من الخبره بتاعته بقيه الحاجات. يعني نقدر نقول، نرجع بقى تاني، نقدر نقول ان اي حد بيشهد واحده من دول يبقى اسمه شاهد. باينه؟ باينه. يبقى اسمه شاهد. هديكوا كذا مثال، يلا هديكوا كذا مثال، ركزوا معايا. واحد النهارده كان قاعد في مكان، قاعد مثلا جوه في مطعم، وسمع ايه؟ طخ، فخرج. خلاص، لقى عربيتين خابطين في بعض وناس واقعه في الارض وفي دم. فهو يروح المحكمه، اسمه ايه؟ شاهد. ثانيه واحده بقى، شاهد ايه؟ نرجع للصوره. انا شاهدت مكان، حلو كده، طيب المكان شفت فيه الحادثه. طيب شاهدت زمان، ماشي، يبقى المكان صح. شاهدت زمان، صح. طب شاهدت فعل؟ لا، ما شاهدتش فعل. قول لي في بسرعه ايه؟ اعمل قلم، حاضر. ما شاهدتش فعل، يبقى ناقص منها حته هنا. نرجع تاني، يبقى الفعل ما شاهدوش. طيب شاهد ماده، شاف دم وشاف عربيه متكسره والكلام ده كله، وسمع الصوت معايا، مذبذبات الصوت ماده تعتبر يعني. خلاص كده، سمع صوت زيتك، خلاص. عرف دوافع؟ لا، فهو ما شاهدش طاقه ولا دوافع ولا عزم ولا كلام من ده، ولا شاهد ماده ولا شاهد فعل، لكن شاهد زمان وشاهد مكان، فيبقى اسمه هنا شاهد. فيدخل قدام القاضي يقول اللي هو شاهده. انا كنت قاعد يا سياده القاضي، سمعت الصوت وسمعت صريخ وخرجت، شفت بالنظر دم، عربيتين متكسرين، ناس واقعين في الارض. شكرا، انت كده اسمك ادليت الشهاده وشاهدت على الواقعه اللي حصلت. يبقى هنا شهاده على حاجه باللي انت شفته، شهدت على الواقعه اللي حصلت دي بالامكانيات اللي عندك باللي انت شفته، بس هنا اسمك شاهد وفعلت فعل الشهاده. خلاص، فعلت فعل الشهاده، ده فعل عملي، وقوم طالع للقاضي بتدلي بشهادتك امام القاضي، علشان القاضي بقى يجمع شهاده من هنا على شهاده من هنا على شهاده من هنا، يقوم كل جوانب الشهاده تكتمل عنده فيعرف يطلع الحكم. يعني القاضي كمان بيقعد عشان بخبرته بيطلع الحكم. ايوه، حلو كده، بس هو ما ينفعش يبقى اسمه شاهد دلوقتي، هو ما شاهدش اي حاجه، بالخبره بيقدر يطلع الحكم بتاعه مبنيه على شهاده الشهود، يعني هم معناه. طيب تعالوا بقى هنا، شهيد معناه ايه؟ نرجع بقى للصوره تاني. يبقى شاهد معناها جانب من جوانب الشهاده حصل فيه حاجه. شهيد معناه كل الجوانب يا جميل موجوده محققه. شهيد يعني المكان انا اشهده، الزمان انا اشهده، الفعل انا اشهده، الماده انا اشهدها، الطاقه، المشاعر، النوايا انا شاهدها وشايف قدامي اللي بيتحقق وبيحصل، مش الداخليه بقى، هو اللي هو انا بوريك. يعني مثلا النهارده عشان تكون الحته بتاعتنا الطاقه دي واضحه، واحد بيبص عليا فشايفني تعالى هنا وماسك سكينه وعمال طق طق طق، فهو كده كانه شاف نيه القتل بتاعتي او قصد القتل بتاعتي. ده المقصود بيها شهاده ذكيه، ان انا شفت الفعل وشاهدت في عينيه وفي الافعال بتاعته ان هو يقصد الفعل ده، مش غصب عنه، مش كان ماشي خبطه، فانا شاهدت الجزء الطاقي ده. حلو كده. طيب ركزوا معايا بقى، اللي بيبقى حاضر وكل الجوانب موجودين اسمه شهيد. حلو كده. وده اللي المفروض تكون عمال تشتغل عليه في الدنيا عشان تصل
لحالة الشهيد يا جميل، ودي من أعلى وأروع وأجمل الدرجات، لأنها على طول قبل درجات تانية هنتكلم فيها بعد شوية. خلاص كده؟ يبقى حققت ال5 نقاط: موجود، حاضر، شايف، حاسس، سامع، قاري، كده اسمك شهيد. مفيش جزء غايب من عندك خالص. طيب عشان كده من أسماء الله الشهيد مش الشاهد. حلو؟ لأن الشاهد معناه في جزء غائب معايا، لكن الله من أسماء الشهيد. ممكن يشهد يبقى شاهد معايا، الله خير الشاهدين، أوكي، لكن الفعل بتاع الشهيد أو كاسم اللي هو أعلى حاجة فهو من أسماء الله سبحانه وتعالى اللي هو الشهيد. والله على كل شيء شهيد، في كل شيء في الكون، تفاصيله ودواخله وخوارجه كل حاجة، فده بقى اسم من الأسماء لله. طيب ركز معايا بقى. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنا النهاردة قلت إيه؟ الآية اللي في القرآن اللي هي أطول آية، آية المداينة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. خليني بس أنا هطلعها عشان ما يحصلش أي لخبطة عندي. أنا رميت الموبايل فاحتاجته دلوقتي. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأبى كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه. فين بس بقيت لهم؟ ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالحق بالعدل فليملل وليه. واستشهدوا شهيدين من أهل كده، واستشهدوا شهيدين من رجالكم. خلاص، واستشهدوا شهيدين. استشهدوا ده فعل استشهاد. ايه ده؟ استشهى، استغفر، ده فيها ثانية واحدة بقى. استشهدوا معناها ايه؟ اصبر، مش روح موت نفسك، ها؟ اسمع بس معايا. استشهدوا شهيدين من رجال. ايه ده؟ انا هستشهد شهيدين. من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتين ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما يدعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله وأشهدوا إلى أجله. فين بس ذلكم أقسط عند الله وأقوم. شوف أقوم من التقويم أهو. ذلكم أقسط عند الله، التفصيل دقيق، وأقوم للشهادة. كده بقت الشهادة قائمة من كل الجوانب. يعني كأن ربنا بيقول عشان تبقى الشهادة قائمة، ما في إقامة الصلاة دي نتكلم فيها بعدين، لكن إقامة الشهادة معناها إيه؟ تبقى الشهادة قائمة، كل الجوانب قائمة، وعشان أخليها قائمة هستشهد شهيدين، مش شاهدين، شاهدين من الرجال عشان تبقى قائمة للشهادة. حلو كده؟ طيب وأدنى ألا ترتابوا، عشان ما يبقى الشهادة قائمة وما يحصلش أي ريبة ولا يحصل أي لخبطة ولا أي حاجة فيها مشاكل. تمام؟ إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فلا جناح عليكم ألا تكتبوها. وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد. ودي بتحصل دلوقتي اليومين دول للأسف شديد، إن الشهيد بيدخلوه في ضمن الحاجات وبيتضر عشان كان حاضر وشاهد بعض الأماكن للأسف شديد. وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم. لو الشهيد أو الكاتب اتضروا يبقى أنتوا فاسقين كده، فإنه في عندكم فسوق. واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. طيب هرميه تاني عشان ما يعملش ما يفايبرش على الديسك كمان. المهم نرجع بقى. واستشهدوا تعال بقى نرجع للصورة. أنا هعمل إذن فيها عملية، فأنا عايز أستشهد شهيد. هعمل إيه؟ يبقى أنا عشان أستشهد شهيد مهم أدخله المكان. هستشهده دلوقتي وهدخله زمان. هعمل عملية، أقول لك إيه، إحنا النهارده الساعة كذا، أنه في يوم كذا الساعة كذا. تصدق عشان كده بيكتبوا كده أنه في يوم كذا الساعة كذا في الزمان كذا قدامي فلان. أنا بشهد أهو، فأنا بستشهده. الفعل احنا قاعدين دلوقتي باخد منه كذا عشان يدي لي كذا ونيتي فيها كذا عشان اعمل كذا، فانا بستشهده عشان يبقى اسمه شهيد، مش مجرد شاهد. واحد معدي لقى 2 بيكتبوا فشافهم بيوقعوا، هو كده شاهد لكن ما يعرفش، ما كملش بقية الجوانب. يبقى انا استشهد شهيد معناه ان انا هفعل له ال5 جوانب بتاعة الشهادة. يبقى انا كده استشهدته فاصبح هو شهيد. خلاص استشهدته، مش انا اللي بستشهد. خلاص كده استشهدته فاصبح هو شهيد.
فبقى واضح عنده المعلومه دي او الحته الواضحه دي. طب هنا حته هقولها سريعا عشان الناس للاسف شديد، انا قلت لكم قبل كده لما تبقى النضاره ملخبطه المعلومات او الادراك بيبوظ. واكدت في قاعده خطيره خلوها دايما حلقه في ذهنكم: الدين هو النص، فهم البشر للنص مش دين. فاحيانا بعض النضارات السوداء ممكن تبقى نضاره العذاب او نضاره الفقر او نضاره السجن او نضاره الموروث المجتمعي. يعني ايه الكلام ده؟ نضاره السجن يعني واحد قاعد في السجن، فهو الان في السجن ومخنوق ومحبوس، فيتدبر بنضاره السجن. هو شايف نفسه كويس وصالح وانه بيتقي الله ومسجون من الظلمه، فيبدا يفهم الدين كله من الحته دي. عشان كده بالله عليكم ركزوا معايا، الله يخليكم. كل اللي بيتبعوا الدين من ناس كانوا مسجونين بيضلوا، بياخدوا منهم معلومات تروحوا في 60 داهيه. خلاص انت كده بيدي لك خلاصه فيها تشويه، لازم تكون مصحصح كويس قوي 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 قوي. انا شفت بعينيا، هقول له القصه دي انا يوميها بكيت وقعدت يوم كامل، يعني حالتي النفسيه يرثى لها. وهحكي القصه دي بعد شويه، وهي قصه صادمه مزلزله فاصبر عليها فيها، مزلزله لبعض التيارات الفكريه يعني. المهم، فبيبقى عنده غشاوه من حاله نفسيه، حاله فقر، سجن، او متوارث ثقافي. فبعض الناس لانهم عشان كده بقولوا علم النفس خطير عشان يدرك الحاجات اللي هي في النص دي. فبعض الناس عندهم في ثقافتهم اللي كانت موجودة ان المرأة دي حاجة ولا حاجة ودي حاجة تافهة، فبدأوا يفهموا الآيات بالنضارة دي للأسف. ففهموا الآية وهوب بسرعة طلعوا بيها قواعد تشريعية ان يلا هوب شهادة المرأة نصف شهادة الرجل. ده كلام فاضي، ده تخريف. مفيش نص في الدين بيقول الكلام ده. اعتذر عن كلمة تخريف، ده اجتهاد يعني ربنا يهديهم عليه، ولكن ده لا يمت للكلام اللي ربنا قاله بصلة او لدين الله بصلة. يعني ايه الكلام ده؟ يعني لو في النهاردة حادثة حصلت وست واقفة وراجل واقف، الاتنين شهادتهم زي بعض بالظبط. لو في اي شيء في الكون وحد من الشاهدين اللي هيروحوا المحكمة، اي شيء في الكون شهادة الرجل زي شهادة المرأة زي شهادة الطفل. حتى لو قاعد وبيحكي، ده بالعكس شهادة الطفل كمان أقوى، رغم ان هو المفروض في الشرع الرجل والمرأة بالغين وده طفل، لكن حتى الطفل بيدلي بشهادته، والقاضي بياخدها ان هو على الفطرة فبيشهد باللي شافه بالظبط. معايا؟ دي ملهاش علاقة بالكذبة اللي طلعت، مش عايز اقول كلام سلبي، ان هي ملهاش علاقة بالدين او لصق ان موضوع شهادة المرأة نصف شهادة الرجل، دي ملهاش علاقة خالص. طب امال ايه بقى؟ ربنا بيقول لك هنا انت يلي عندك فلوس وهتديها لواحد وحد هياخد منك فلوس، انا مهم انك انت ما يحصلش لخبطه ولا ريبه، فانت استشهد شاهدين. انت اللي هتروح تجيب شاهدين علشان يشهدوا اللي بيحصل، وما تضيعش نفسك في الاخر. معايا؟ ما تضيعش نفسك، فيبقوا اتنين. وقام ربنا قايل ايه بقى؟ ركزوا هنا معلش. قال رجلين، ما قالش ذكرين. فرق رهيب من الجملتين دول. ما قالش ذكرين، قال رجلين. وخلي بالكم بقى، بصوا انا اقول هنا حته سريعه معلش، نمسح الحته دي كده ونرجع هنا. بصوا هنا في الجنس كمقومات فسيولوجيه للجنس او نفسيه، في حاجه اسمها ذكر، حاجه اسمها انثى. خلاص؟ الذكر ممكن يبقى رجل وممكن يبقى امرأة. خلاص؟ لا مش يعني امرؤ، انا اسف معلش. امرؤ ممكن يبقى من النساء، يعني يسري على، ممكن يبقى حد لفظه ذكر يجري عليه لفظة نساء، يجري عليه ألفاظ قرآنية فيها تأنيث، قد يعنى بها ذكر. حلو كده؟ طيب أنثى، ركزوا معايا في الحتة دي. أنثى قد تكون هي كمان سمتها الشخصية رجل، وقد يعنى بها
الفاظ قرآنية مذكرة، وممكن تبقى امرأة، ممكن تبقى نساء. ماشي بقى، انا خطي هنا هتبقى سريع. المهم مذكرة، انا مذكر، ممكن يبقى فيه الفاظ مذكر، وممكن يبقى تبقى امرأة وتبقى تيجي فيها لفظة نساء. هقول لكم حاجة سريعة هنا وبعد كده هرجع لبقية الآيات. أي حد، خلي بالكم دي سمات شخصية مش جنس. رجل دي سمات شخصية مش جنس خالص. خلاص؟ رجل سمات شخصية مش جنس. انتبهوا الله يخليكم. ركزوا معايا. هعيد تاني، رجل سمات شخصية مش جنس. بمعنى اللي في صدارة او اللي دايما مسؤول عن شيء يبقى صفاته رجل، هو بيعطي وبيطلع الامر ما بياخدش، واللي بيتقبل بيستقبل يبقى سماته سمات من النساء. خلاص كده؟ يعني ايه الكلام ده؟ انا النهارده لما ربنا يقول في القرآن الرجال قوامون على النساء، ما بيقولش الذكور قوامون على الاناث. انتبهوا بالله عليكم. يعني ايه؟ بيقول لك قانون كوني، الرجال قوامون على النساء. لما اقول لك التفاح مفيد، هو انا بقول لك خلي التفاح مفيد؟ الرجال قوامون، ده قانون، مش بقول لك خلي الرجال يبقى قوام، ده هو يفضل قوام طول، ده قانون كوني ما ينفعش يختل، ده قانون سائد طول الوقت في كل زمان وكل مكان. الرجال قوامون على النساء، ده توكيد كوني، يعني كأنه قانون سائد. يعني ايه الكلام ده؟ يعني انا النهارده مثلا هصور اهو، هنطلع لايف، مين الرجال رغم ان كلنا ذكور، مين الرجال دلوقتي اللي يقول لي يلا اظبط اعمل مايك، لا اعمل كده، لا خلي المايك هنا، لا خلي المايك هنا؟ المسؤول. فالمسؤول هنا اسمه رجال، قصدي صفته رجال، حتى لو ست، لو انثى. انا دلوقتي هي قوامه، يعني له القوام، يعني بتكلم بقى باللفظ القرآني، هيبقى هي كأنثى له القوامة في الحتة دي، وهتبقى الألفاظ كلها بالتذكير، لأن في القرآن أفكار تذكير أو ألفاظ تذكير معناها عطاء مش أخذ، وأفكار تثنية أو أفعال وألفاظ تأنيث معناها أخذ. يعني ركزوا معايا في الحتة دي كده. بسم الله الرحمن الرحيم. لما ربنا قال ما يعبدون من دونه إلا إناثا. إناثا يعني إيه؟ يعني ستات يعني؟ لا، طالما قال إناثا معناها إن هو بياخده مش بيده. بياخده مش بيده. يعني إيه الكلام ده؟ يعني أنت لازم تظبطه وتدهنه لو عامل صنم، وتحافظ عليه وتلونه وتوقفه، أنت اللي بتديله، يبقى اسمه كده مؤنث. خلاص؟ فكل ذكر وانثى، دي انا بتكلم فيها بالتفصيل في كورس اسمه المتخصص في الانوثه والذكوره، بس هقولها سريعا. كل ذكر وانثى كجنس عندك الاثنين، عندك طاقه الرجال وطاقه النساء، وهي عندها كمان طاقه الرجال وطاقه النساء. على حسب ما بتطغى بقى، لو بقت الرجال اعلى عند الانثى يبقى السمات هتتلخبط عندها، بس هي لازم يبقى عندها حاجات رجال وحاجات نساء. وكذلك الذكر، لو واحده منهم، لو اقصد او النساء طغت على طاقه الرجال، هو الدنيا تتلخبط عنده وهرموناته تتلخبط. يعني الانثى كجنس لما طاقه الرجال عندها تعلى ممكن يحصل لخبطه في هرمونات لدرجه ان يطلع لها شعر في وشها. وكذلك الرجل، الذكر لما الذكر طاقه النساء تعلى عنه تحس انه كده، حتى بنسميه راجل خرع كده، بيقولها بوظيه راجل خرع، بس هو ذكر خرع، فيمينين جاي بالانجليزي بيقولوها، يعني مذكر بطاقه انوثه، بطاقه نسوانه كده، مش باين في لخبطه. ممكن بعد كده تلاقي بدأ يبقى يعني هرموناته تلخبط، أداؤه الجنسي يلخبط، تلاقي جسمه كده ما عادش زي الراجل. خلاص؟ وبالتالي بتبقى في لخبطة حصلت. ودلوقتي بقى الهرمونات اللي ملخبطة والأكل غير الصحي بقى الدنيا ملخبطة جدا. هنرجع بقى للحتة دي. فاللي ماسك قوامة شيء اسمه صفته رجل، والوصف بتاعه ولي أمر. عشان كده لو ست ماسكة دور في محكمة وهي القاضي اسمها قاضي مذكر، هي طلعت القاضي خلاص شكرا، حكمت بكذا شكرا، فهي ذكر او انثى اسمه قاضي ولي امر. في الحته دي هي سياره، هي اسمها ولي امر، انا واجب ان اسمع ولي امر. هي الان في صفه رجل، فيبقى الالفاظ مذكره بالنسبه لها. عشان كده اللي في البيع والشراء بتوع البيزنس سواء كان ذكور واناث اسمهم رجال في القران. حد في البيع والشراء والبيزنس والتجاره والاعمال دي كلها هو اسمه رجل، صفته رجل. لكن ذكر قاعد ملوش في البيزنس والتجاره، اوعى هيروح في داهيه. انت لما تيجي بقى انت النهارده راجل عاوز تستشهد شهيدين عشان بيزنس، يبقى تشوف حد في المجال بتاع البيزنس، يا انثى سيده اعمال
يا ذكر سيد اعمال، الاثنين يبقى رجلين. او انت النهارده بقى اللي هم التابعين او الموظفين او اللي هو تابع ملوش في الكلام ده كله، يبقى المرايه بقى بتاعته خلاص كده. وامرأتين خلاص، وبالتالي امرأتين يعني المرايتين بتوعه اللي هم الرئيس والمرايه بتاعته. عشان كده وامرأته حماة الحطب، لما يبقى مثلا واحد بيشعلل وبيشعلل الدنيا، اللي هو ابو لهب اللي هو اللي بيشعلل الدنيا، وسوره المثل بتتكلم في الحته دي. اللي بيشعلل في الصلاه ده ابو اللهب اللي بيشعلله، والمرايه بتاعته بقى اللي بيخدم وبيعمل الدعايه واللي بينشر اسمه المرايه. امرأته كلهم حتى ذكور واناث اسمهم امرأته حماة الحطب، اللي بيولعوا الدنيا، بيحطوا الحطب عشان يولعوا الدنيا ويخربوا الدنيا. معايا؟ دول كلهم اسمهم مرايته من الاخر. معايا؟ فامرأته تيجي اللفظه مؤنثه انه تابع في الحته دي. اي تابع بتيجي مؤنثه في القران سواء كان ذكر او انثى، فركزوا معايا في الحته دي. يبقى حته بقى ان انا بس قلتها عشان اللخبطه اللي حاصله في الموضوع بتاع الرجال والنساء للاسف، والذكور والاناث والعدم الفهم فيها. يبقى لما ربنا قال بقى استشهدوا شهيدين، يبقى انا عشان اعمل استشهاد للاثنين دول يبقى هخليهم يدخلوا هنا. نيجي بقى للحته اللي انا عايز نتكلم فيها بصورة مهمة جدا، موضوع يلا بقى شهادة أن لا إله إلا الله. ركز معايا الله يخليك. أنا عايز هنا أهي أخلي دي كده، أو خلينا نحنكشها شوية ونحطها إيه بلون تاني. يلا نلعب بقى. أن لا إله إلا، وتبقى دي اللي زرقاء. حلو كده؟ طيب هنا بقى ازاي اشهد لا إله؟ دي كانت بالنسبة لي جننتني جدا. وهل اشهد عشان اشهد وابقى شهيد هعمل ايه من دول؟ فركز معايا بقى بالراحه. لو انا النهارده جبت لك بوكس، البوكس ده مثلا بصوا عليه كده هنا اهو، البوكس ده كده معمول كده خلاص، وعباره عن زي صناديق او صناديق كتير زي درج، وفي حتت كده خلاص. والحتت دي جواها كل واحده من دي جواها حاجات. هنا حاجات نقط، هنا شرط، هنا حاجات تانية زي بلس، هنا دواير خلاص كده، هنا مثلا مثلثات، ايا كان بقى، هنا مربعات. ركز معايا بقى في الحته دي بالله عليك. طيب وهنا قلنا مثلا ايه؟ طيب هنا نقول ايه؟ قطعة من الخبز. قطعة من الخبز اهي، ده خبز لونه خبز مثلا اهي، اللون ده كده، اعتبر ده يا سيدي لونه ابيض خلاص. حلو، اعتبر لونه ابيض، عجبتني دي. هو اسود واعتبره لونه ابيض خلاص. وركز معايا. وهنا في خاتم، انا عامل هنا خاتم من ذهب. وهنا في رينج، يلا هقولها بالانجليزي بقى عشان ما يبقاش هنا ار، وهنا في ار من دايموند. خاتم تاني رينج من الماس، خلاص بنسميه في مصر الماظ خلاص كده، مش عارف ليه الماظ بس ما علينا. المهم ركز معايا بقى. وده في بوكس، نفترض ان هو صندوق بيتقفل كده، فانا اهو دخلت خلاص، فتحته الله قفلته، اتقفل خلاص كده اهو. حلو، طب مقفول. ركز معايا بقى بالله عليك، هو مقفول هنا اهو في الحته دي، وانا بقول لك انا عايزك تشهد ان لا خبز في البوكس ده الا الرغيف ده. ركز معايا عشان تعمل فعل الشهاده. انا عايزك تشهد ان لا، بص لي هنا كده، ان لا خبز في الصناديق دي الا ده. يلا يا سيدي، هتشهد ان لا رغيف عيش الا ده في الصندوق ده. هتعمل ايه؟ فكر معايا.
عشان تعمل فعل الشهاده بغبغ، اشهد ان لا رغيف الا ده، يا عم البغبغه دي استنى، دي تبقى شهاده حق ولا شهاده زور؟ ثانيه واحده كده، لو انت قلت اشهد من غير ما تشهد يبقى انت كده وقعت في شهاده الزور، وقعت في قول الزور وانت مش واخد بالك، وتجني وتستحق بقوانين الحق استحقاق اللي بيشهد الزور واللي بيقول الزور. فبالله عليكم انتبهوا، عشان دي حته خطيره جدا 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 فوق ما تتخيل. طيب يعني الكلام مش معناه ان يدخل النهارده واحد تعالى عشان تكون مسلم يلا قول ورايا اشهد وهي وفرح وشغل، تحس ان هم فريق كوره. يعني ده بنسميه يعني الايجو الجمعي. ايجو الجمعي معناه ايه؟ هوبا الله واحد بقى مسلم، ايه ده في ايه؟ وهو لا عمره شهد ولا يشهد ولا يعرف اصلا معنى الشهاده، بس بيبغبغ. بطلوا بالله عليكم. شهاده معلش هي قاسيه لازم تبقى عارفها، شهاده زور. اذا قلت اشهد وانت لم تشهد شهاده زور. خلاص طيب ما نعمل ايه؟ نرجع بقى للمثال ده. يلا انا عايز اعمل الفعل اشهد ان لا رغيف خبز الا رغيف الخبز ده. عشان تشهد هتفتح بتعمل عمل بقى، ده اكشن فعل، وتبص وتمسك النقط دي اهي في نقط، هتقعد دور مفيش، تمسك الشرط دي مفيش، تمسك المثلثات مفيش، الدوائر مفيش، تك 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 لقيت هنا خاتم ذهب، واو انت من حقك تاخد الموجود فانت خدته خلاص. وبعدين وانت بتدور لقيت مربعات، لقيت خبز، لقيت واحد اهو. عايز بقى اشهد ان مفيش غيره، اشهد ان لا رغيف الا ده، فهلف في الباقي. حلو، هبص هنا هلاقي معرفش مين، هبص هنا هلاقي خاتم الماظ، الله خدته، هبص هنا. فهمتوا يعني ايه ان اللي بيشهد بيعيش الجنه؟ وانت بتعمل عمليه الشهاده في الطريق في ذهب وفي الماس وفي ياقوت وفي مرجان وفي مجوهرات، وانت عمال تشهد عايش الجنه، ده فعل. عشان كده لو انا قلت لكم انا قاعد كده من يشهد ان لا رغيف خبز في الصندوق الا ده هيبقى معاه خاتم ذهب وخاتم الماس. يوم واحد سامع كده يلا انا اشهد، بغبغه اشهد اهو، طب فين الخاتم؟ ما لقيتش حاجه. مش هتشهد الخاتم عليه، مش هتشهد الخاتم في ايديك طالما ما شهدتش الفعل. لكن اللي هيروح يعمل الفعل اله الكون بقى، اللي بيعمل الشهاده بيلاقي في الطريق حاجات كتير. وركزوا معايا بالله عليكم انتبهوا عشان دي الفوائد المذهله للشهاده. اللي بيشهد بالعمل ان لا اله الا الله، من نتائجها المذهله وفوائدها الرهيبه انك ستشهد وعود الله واقعه حقا، وستجد النعيم محقق في حياتك. لما ربنا يقول وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات، ده وعد اهو، لا يستخلفنهم في الأرض. تلاقي الأرض تحت إيديك. والاستخلاف في الأرض للأسف مش بالمعنى السياسي اللي اتاخد موروث، معناه انك مستخلف، يعني أي حتة عايز تعملها في الأرض ممكن فيها. عايز تسافر أي حتة بتسافر، أي فيزا بتاخد، تسكن في أي مكان في العالم بتعمل، انت مستخلف تعمل اللي انت عايزه. ربنا استخلفنا كلنا في الأرض أساسا، يعني واستخلفكم فيها، خلاص كده. فانت ربنا استخلفنا كمشيئة، انت بقى بتعمل اللي يخليك انت مستخلف. حلو، يلا فتلاقي الوعد ده اتحقق، بتسافر براحتك. يعني لو انت لسه مش عارف تاخد فيزا دولة معينة لسه الاستخلاف ما حصلش، مش عارف تشتغل كويس لسه ما حصلش، مش عارف تلاقي بيت حلو لسه ما حصلش، مش عارف تتحرك براحتك لسه ما حصلش. خلاص، لا يستخلفنهم في الأرض. خلي بالك بقى، ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم. ايه يعني؟ ممكن في ناس هيبقى عندهم دين ربنا لا يرضاه فيبقى يوديهم في داهيه. الدين الموروث بقى والملخبط والدنيا ملخبطه هيبقى راح في داهيه. لكن لو انت بتشهد هتعرف الدين الصح اللي ربنا سبحانه وتعالى يرضاه، فهيدخلك التراك باروع مما تتخيل. واحد عمال يشهد فدماغه مصحصحه، فعمره ما هيعدي عليه اي بلاوي تانية، ولا مسقعات تبقى كوسه ولا كوسه تبقى مسقعات، انسى. لان هيمكن من الدين الحق اللي ربنا ارتضاه.
خلاص يلا كمل بقية الآية. ولنبدلنهم من بعد خوفهم أمنا برضو يعبدونني لا يشركون بشيء، ما تدخلش أي شريك في النص، تستمد المعلومة منه، تنفذ الأوامر بتاعته. حلو. فأنت كده بتعمل العملية ده هتجنيها، هتلاقي ربنا بقى أموال ورزق ونعيم وسعادة وفورة وراحة نفسية، وهتبقى يعني حتى كده هتبشر بالنعيم وهتاخد كل حاجة حلوة اللي انت عايزه، وهتبقى عايش. لانك انت اللي بيفعل، خلي بالكم يا جماعة، اللي بيفعل فعل الشهادة بينشأ عنده البيان، والبيان لما بيعلى بيشوف اي مخرج من اي شيء بالبصيرة. لانك فعلت الجزء او النقطة رقم 3 الجانب رقم 5 اللي هو ان انا بشهد واجد واشغل الرؤية واشغل اعمل الاوامر ربنا امرني بيها، الادوات بتاعت الرؤية والبصر والعمليات العقلية. للاسف الموروث دلوقتي بينهى عنها، ولو حد النهارده تقول له افكر اوعى هم اللي قالوا ده، في مقولة تودي في 60 داهية، يقول لك ايه؟ لا علم، انا سمعتها كذا مرة كنت ببقى بجد شعري بيقف، لا علم الا ما قيل وقال وروي، غير كده اوعى تشغل مخك، اوعى امشي وراهم كده، تابع بغبغان، لكن شغل مخك لا، اوعى تبقى كافر على طول وتزندق وتفسق وتقعدوا يهاجموك ويشتغلوا بما لا يتخيلوا يعني. المهم، فاللي انا اقصده العمليات دي كلها بتتهاجم في التراث، الا طبعا من رحم ربي، اللي هي بتشغل الشهاده عندك والبيان عندك، فتعيش الجنه في الارض، فتبقى شهيد. الخمس جوانب عندك شاهدتهم فعلا. طب يلا بقى اشهد ان لا اله الا الله ازاي؟ تعالى يا جميل نعمل مثال. انا همسح دول خلاص، المفروض حفظتوهم، و اديني تايمر كده يا مخرجنا العظيم، لسه باقي قد ايه على الساعتين عشان بس الوقت ما يسحبش مني. لو انا دلوقتي عايز اشهد ان لا اله، طب ده انا في الصندوق لفيت الصندوق كله، طب اشهد ان لا اله يعني بالمعلومات المبدئيه، يعني الكون مثلا دي الكره الارضيه، ودي الكواكب اللي حواليها، في حاجات اكبر وحاجات اصغر، والكون كله. انا بقى لازم الف الكون كله، اشهد ان مفيش اله الا الله عشان ابقى كده شهدت. هو حد ينفع يعمل كده؟ لا، ما حدش ينفع يعمل كده. احنا ما عندناش الادوات اللي تخليها يلف الكون كله عشان اشهد بجد ان مفيش اله بيعبد. ثانيه واحده، ان مفيش عالم تاني في عنده اله تاني، ما لازم اشهد. ان مفيش كوكب اخر ممكن يكون في المجره وعنده اله مختلف، ما لازم تشهد. انت عايز تشهد اهو، لازم اشهد ان لا اله، يبقى انا لفيت ورحت مفيش حد الا ربنا، مفيش حد الا ربنا. طب هشهدها ازاي دي؟ فركز معايا بقى. عشان تعمل الشهاده دي انت محتاج تفعل، ودي حته خطيره جدا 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 جدا، انت محتاج تفعل كل جوانب الشهاده على الداخل. يعني ايه الكلام ده؟ يعني لازم يا أستاذي العظيم تشهد أن لا إله يحركك في أي فعل أو أي قول أو أي نظر أو أي حاجة بتعملها إلا الله. تشهدها بذاتك وبنفسك، وبالتالي أنت قايم بتعمل عمل. ثانية واحدة، أنا عايز أشهد أن لا إله يحركني في العمل ده إلا الله. ما يبقاش هوايا، ما يبقاش مزاجي، ما يبقاش شهوتي، ما يبقاش الشيطان. يعني ايه يا عم الكلام اللي بتقوله ده؟ الكلام ده كبير. طبعا، وهي الشهاده دي لعبه. عشان كده مهم ان انت تبقى مركز وتعرف ان قدامك شغل حلو، قدامك شغل وجهد عشان تصل انك تبقى شهيد. طب ثانيه واحده كده، في آية في القرآن خطيرة جدا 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 عايز اقولها لكم علشان بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو. حلو كده؟ تصدق شهد الله، طبعا الله يشهد سهلة جدا. والملائكة، الملائكة يشهدون كويس، معروفين وعندهم إمكانيات أعلى مننا. تكملة الآية بقى، وأولو العلم قائما من تقويم بالقسط.
يعني محدش هيعرف يشهد أن لا إله إلا الله إلا لما العلم يأتيه. والعلم انك دايما تبحث عشان تتعلم انت بتعمل ايه، وتقوم كل عمل بتعمله بالقسط في كل الجوانب لكي ما تكتمل الشهادة عندك. يعني جوانب حياتي، انا النهارده بروح الجيم، يبقى انا النهارده بروح الجيم مين الاله اللي بيحركني؟ انا النهارده بروح الجيم عشان يبقى شكلي حلو قدام المزز، يبقى انت ما شاهدتش، فالجانب ده وقع. حلو. الجانب بتاع الاكل، انا رايح اكل عشان الاكل ده عاجبني، انت ما خدتش الامر بتاع الله ناكله من الطيبات، وهوب اي طعم اصل طعمه حلو جرى ريقي، يبقى انت هنا ما شاهدتش. طب عايز اشهد، هعمل ايه؟ هبدا اقعد بقى هقوم بالقسط كل جوانب حياتي بالتفصيل، وهحط خطه عشان ابدا الشهاده تعلى لكي اصل الى شهيد. فهمت اقصد ايه؟ وبالتالي انا النهارده في الجانب بتاع المعلومات، انا رايح اقرا المعلومات دي ليه؟ عشان اتمنظر على الناس واعمل يوتيوب واطلع اعمل حلقات تتشاف كتير؟ بقت ايجو. طيب انا النهارده بعرف المعلومات دي كلها عشان اطبقها، وربنا امرني بالعلم وانشر العلم عشان اكتر عدد من الناس ينشروه. انت الان تشهد ان محركك الله، يبقى في الجزء ده قومت الشهاده ان لا اله بيحركني الا الله. في الجزء بتاع لبسي وشكلي وشياكتي، رايح البس شيك قدام الناس ولا عشان ربنا امرني بالاحسان؟ وتبدا تقعد تدريجيا تقوم يوم بعد يوم بعد يوم بعد يوم بعد يوم، وانت بتعمل تقويم بالقسط لهذه الشهاده، هتفاجأ ان كل الوعود اللي ربنا وعدك بيها في الارض بتحصل. ازاي؟ من حيث لا تحتسب. من حيث لا تحتسب حرفيا. فانت محتاج تراجع بقى اللي بتكتبه على السوشيال ميديا واللي بتعمله في حياتك. لا، انا قررت اشهد. عشان كده اللي بيشهد ان لا اله الا الله بيخرج من النار فورا، مستحيل اساسا. انت بتشهد وبقيت من الشهداء. خلاص؟ فركز معايا بقى. هنا هنقف عند حتة عشان نخلص نختمها، لان الحتة دي هو اليوتيوب بيزود اللايف اكتر من ساعتين. طيب لو قطع فيسبوك هنكمل على اليوتيوب، مش هقفل لما اخلص الموضوع ده عشان يبقى اتحكم وشوفوه بروقان بقى. اللي ما عندوش وقت وقف وكمل بعدين بروقان. المهم اشرب المعلومات كلها ان شاء الله. يبقى هنيجي بقى ونشوف، طب امال ليه اتحرف الموضوع في التراث بتاعنا وبقى شهاده يعني موت، وشهاده يعني قتل، وشهاده يعني كذا؟ ده ملوش علاقه خالص بالقتل في سبيل الله. بالله عليكم تعالوا هنا على الصورة دي عشان اوضح الموضوع ده، طالما جيت عنده، واقول القصة اللي يعني عملت لي بجد بكيت ساعتها مع السيدة دي، وقعدت يوم كامل مش في المود بسبب الخنقة بتاعتها. في مصطلح في القرآن اسمه سبيل، ومصطلح او معنى يعني اسمه طريق، ومعنى اسمه صراط. مش هدخلكم في التفاصيل، هتكلم بس في سبيل دلوقتي، ممكن في مرة تانية اتكلم في الفرق بينهم والشرح بتاعهم. سبيل، ايه معنى سبيل؟ سبل ربك، سبل، سبيل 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 سبيل، يعني ايه سبيل؟ انتبه، هقول خلاصات سريعة بقى كده، مش هقول بقى الاستنتاجات. اي اسم من اسماء الله هو سبيل. انا ايه اللي انا عملته؟ انا عايز اقول لكم ان الواحد بقاله كتير ما بيكتبش، فلما بكتب بحس ان انا بعمل حاجه غريبه. واحد واخد على الكيبورد اساسا. اوكي، اي اسم من اسماء الله هو سبيل. خلاص؟ فانتبهوا بالله عليكم. الرزاق سبيل. واضحه ولا مش واضحه؟ مش واضحه. طيب يلا هوسع شويه اهو. الرزاق سبيل، العليم سبيل، معايا؟ القوي سبيل. طيب السلام سبيل. الله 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 الله، ايوه ثانية واحدة كده. المبين سبيل، الحي سبيل، العزيز سبيل. خلاص؟ ايه تاني؟ اسماء كتير بقى عشان
ما لخبطكش. حلو كده؟ هنمسك دول كويسين جدا بقى، فركز معايا بالله عليك. اي اسم من اسماء الله هو سبيل، ففي سبيل الرزق، في سبيل العلم، في سبيل القوة، في سبيل السلام، في سبيل البيان، في سبيل الاحياء، في سبيل الحكمة، اسمه الحكيم من التحكم والكنترول، في سبيل العزة. كل جهد، نرجع للصورة بسرعة معلش، كل جهد يبذل في أي سبيل من هذه السبل هو جهاد في سبيل الله. خلاص؟ أي جهد تبذله عقلي مادي أكشن في أي سبيل من سبل الله هو جهاد في سبيل الله. هضيف هنا بس اسمين، اسم الحفيظ واسم المؤمن. حلو؟ خلاص كده؟ أي اسم، أي جهد أقصد يبذل في سبيل في اسم الأسماء الله هو جهاد في هذا السبيل. يعني أنا النهاردة، وركزوا عشان دي حتة خطيرة الله يهديكم وانتبهوا للموضوع ده عشان ملعوب فيه جدا في التراث. النهاردة الهدف هو السلام واللي جاي منه الإسلام، فلازم كل السبل أو كل الجهد اللي نكون بنجتهده وأكبر جهاد الجهاد في سبيل الله السلام. خلاص؟ يبقى أول حاجة أعملها أتكلم بسلام، أتكلم برقي، أتكلم أو أبقى نيتي إن الكل يكون في سلام، الكل يكون في أمان من اسم الله المؤمن، الكل يكون في حفظ من اسم الله الحفيظ. طيب ركز معايا بقى، أي جهد أنا بجتهده وأي عمل كمعلومات، كمذيع بشتغل في التلفزيون، كحد بيعمل أي حاجة أيا كان العمل، في العمل ده فأنت بتبذل جهد في سبيل الله. طيب ركز معايا بقى، بصوا لي على الصورة هنا، عشان لو النهاردة دي مدينة وده جيش، الجيش جاي عشان المدينة بتاعتي. خلاص؟ ركزوا معايا، انا ازعم انك مش هتلاقي المعلومات دي في اي حتة بالصورة دي بالله عليك. جيش جاي على المدينة بتاعتي، فالجيش ده هيعمل ايه لو دخل المدينة؟ هيخرب السلام، هيخرب الامان، هيلخبط الحفظ، هيضيع الرزق. صح ولا غلط؟ فانا مطالب رقم 1 بالسلام. انا لو قدرت اخلي الجيش ده ما يجيش وما نخشش في قتال، ده الاولى، واللي بيجاهد في سبيل الله بالحتة دي درجات اعلى 1000 مرة. خلاص؟ ان انا اخلي الموضوع يخلص بسلام، وابذل الجهد والوقت والتخطيط عشان الموضوع يخلص بسلام. كده انا اجاهد في سبيل الله بالسلام. لقيت الحرب لا محالة، هعمل ايه؟ سأجتهد عشان دولتي تعيش في سلام ويفضل السلام والأمن، اني احارب الفئة الطاغية دي او الفئة اللي خرجت بره اطار السلام عشان احقق السلام. يبقى الهدف الاسمى ان انا احقق السلام. عشان كده ربنا قال لنا واعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من خلفهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. يعني ايه؟ الهدف السلام، وعشان أجاهد في سبيل الله السلام واجب عليا، لو بتكلم على دولة بقى أو حكومة دولة، إن أنا أعد العدة اللي تخلي أي حد يفكر يعتدي عليا يخاف، يرهبني، فيحافظ على السلام، يحافظ على الأمان. لا أنا بص أحاربهم مين؟ لا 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 لا، أنا مش قدهم. فمهم إن أنا أعد العدة. وركاب على فكرة رباط الخيل مش معناها حصنة، الخيل من الخيلاء، يعني لما اطلع بالطيارات والدبابات والصواريخ والعروض العسكرية، ده اسمه رباط الخيل. ان انا بعمل حالة من بخيله، انجاز التعبير بالمعنى العامي، بلخبط مخيلته واخوفه مني. خلاص؟ وبالتالي وحتى كمان بربط الخيال بتاعه، لا بص ما تخليش خيالك يشطح، انا هربطه لك، انت مش قدي،
ابعد عني. وبالتالي انا اللي اقدر عليه من ان انا انشر الحاله دي واخلي الناس تشوف قوتي، وان انا اربط على الخيال بتاعه والحاجات بتاعته، الخيال ما يشطحش اطماع عليا ولا الكلام ده كله. انا مهم ومطالب ككل دوله اعملها عشان ابقى انا كده. يعني اللي بيعمل كده بيجاهد في سبيل الله. يا سيدي تصدق؟ وان اخر درجه لما الدنيا خلاص تبقى باظت، ادخل بقى انت، مفيش حل للسلام الا دي، تقوم انت عاملها، دي اخر حاجه مفيش قدامك غيرها. وخلي بالك برضو، واجتهد انك ما تموتش. يعني ايه؟ يعني كل ما قدرت تحافظ منهم على احياء اسرى، انت كده في سبيل اسم الله الحي. عشان كده سيدنا علي بن ابي طالب لما كان بيحارب حد والسيف بتاعه وقع وكان كان هيبصق عليه فسابه. ليه؟ انا مش جاي اقتل، ما لو الهدف القتل هقتل. خلاص تك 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 تك. انا لو اقدر اسرك او اكتفك واحقق الغرض من غير ما اموت، ده الاولى. ده الجهاد في اسم الله او في سبيل الله الحي، الاحياء. فهمت اقصد ايه؟ وبالتالي خدها قاعده بقى، اللي بيجاهد في اسم العلم، في اسم الله العليم، بيعمل ابحاث. الطالب في المدرسه الان وانت عمال تتعلم، كل لحظه بتعملها ده جهاد في سبيل الله. خلي بالك بقى، اي حد بيقتل في هذا السبيل اسمه قتل في سبيل الله. خلاص؟ وهناك هنيجي بقى الحته هنا، بصوا اوريكم الصوره سريعا. يبقى سبيل السلام، سبيل البيان، حد عايز يبين. بعض الناس لما يطلع يبين بلاوي الموروث ممكن حد يقتله، ده قتل في سبيل الله. حد عايز يحيي الناس ويعلمهم ازاي يحيوا، وحد عايز يعمل حاجه عشان تموت ولا يحط، يعني مثلا واحد جايب شحنه مخدرات وحد رايح عشان يحيي البشر فبينبه الحكومه منه فقتلوه، ده قتل في سبيل الله. ليه؟ انه عايز يحيي الشباب ويساهم على الحياه في مصيبه بتحصل. وبالتالي اي جهد بيبذل في اي اسم من اسماء الله، وحط الاسماء كلها قدامك بقى عشان تفهم ان الموضوع متاح لكل البشر ومن اروع النعم، ده اسمه قتال في سبيل الله. فانت مهم تكون، او قصدي جهاد في سبيل الله. وعلى فكره كلمه جهاد حتى ربنا قالها لو الاب والام، وان جاهداك على ان تشرك بي. جاهداك مش معناه قعدوا مسكوا سكينه وقعدوا يحاربوا الكلام ده، بذل جهد. خلاص؟ الجهد ده مهم جدا اللي احنا بنعمله. حتى الجهاد بالنفس تم تحريفه وخلوه جهاد النفس. انا عامل في حلقه مخصوص على اليوتيوب من حلقات الفيديو اسمها احذر ان تجاهد نفسك. جاهد بالنفس مش جهاد النفس. خلاص؟ المهم، وبالتالي مهم جدا اكون واعي بقى ان، ركز معايا، في سبيل لله وسبيل ربنا سماه الطاغوت. اي جهد لتحقيق اسم من اسماء الله ده جهاد في سبيل الله. اي جهد بتبذله لهوى، لاثبات حاجه، صوره شخصيه، الناس شوفني، ما اعرفش ايه، انك هتطغى فيها على اوامر الله، اسمه الطاغوت. بالمناسبه كلمه طاغوت معناها اي شيء طغى في عقلك عن الله. يعني النهارده العلم طاغوت، لان بعض الناس ما يصدقش معلومات لما العلم يثبتها، فهو كده معناه ان العلم عندك هو الطاغوت، وطغى من الطغيان زياده عن الحد يعني. خلاص؟ وبالتالي اللي مستني ابحاث علميه علشان يتاكد، ده معناه انه عنده طاغوت العلم. حلو؟ وبالتالي انا دلوقتي لو اجاهد ببذل جهد في سبيل الطاغوت، معناها عكس الاوامر بتاعه الله ومشيت في سبيل الطاغوت. خليكم بقى وركزوا معايا بالله عليكم، عشان دي بتحصل في مجتمعنا دلوقتي. في ناس تجاهد في سبيل الله وهم ما يعرفوش هم بيجاهدوا في سبيل الله، وفي ناس بيجاهدوا في سبيل الطاغوت وللاسف ما يعرفوش ان هم بيجاهدوا في سبيل الطاغوت. ركزوا معايا كده. الطاغوت هو كل شيء طغى في عقلك عن الله، يعني التراث طاغوت. خلاص؟ اثبات الرأي طاغوت. نثبت ان احنا احسن دين واروع دين واحنا اللي هنخش الجنه وكله يخش النار، ده طاغوت. هو انت اصلا ما تضمنش، انت اللي عرفك، ربنا اللي بيحدد. فهمت اقصد ايه؟ ربنا قال القاعده، انت ما تعرفش بقى اذا كنت انت نفسك بتطبقها ولا لا. ممكن تبقى جايلك مسقعه ورايح في داهيه وفاكر نفسك صح وتحسب انك تحسن صنعه، فما حدش مالك المفاتيح بتاعت الجنه ولا النار. فلو انت قاعد تعمل كده، انت عمال تجاهد لاثبات ان انت الصح، ده طاغوت. مفيش امر من ربنا قال لك انك تبذل جهد لاثبات انك صح.
يبقى انت الان الايجو عندك طغى عن الله، صورتك الذاتية طغت عن الله، فكل جهد عمال تعمله عشان توريهم ان انا الصح وان انا الكويس ده جهاد في سبيل الطاغوت. يعني بعض الناس دلوقتي مثلا عمالين يقولوا ايه كورونا مؤامره، كورونا كذا، فعمال يبذل جهد ان انا الصح، وانا اللي قلت لكم وشفت انا قلت ايه، انا قايل كذا، ده عمال يبذل جهد في سبيل الطاغوت فيه يعني. ما خلاص، ما احنا عارفين اساسا ان كل شيء سلبي في الكون ممكن يكون من الشيطان، فعادي يعني. لكن انت عمال تجاهد انا الصح وانا اللي قلت وشفته، انت بتجاهد لرسم الصوره ان انا اللي كويس وانا اللي فاهم في ايه. وبالتالي انا طبعا ما بقولش على اي حد لان اللي بيسمعني هو اللي ادرى. انت ما تقدرش تقول لما تشوف حد ما تعرفش هو بيعمل كده ليه. انا بقول لك انت لازم انت اللي تشهد بقى، دي حاجه بتاعتك جوه، انت بقيت فاهم فعل الشهاده عامل ازاي. هتشهد انها لله ولا للطاغوت؟ حلو كده، لازم تكون شاهد وشهيد بقى عشان تبقى لامس كل الجوانب، انت في الموضوع منغمس فيه فتبقى شهيد، انت اللي واعيها. وحته هقولها لكم سريعا جدا، الايه اللي في القران بتقول ايه؟ اولئك مع الذين انعم الله عليهم، بصوا كده، اولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. بالله عليك الصالحين المفضل، لو مدرس شافني هيوديني في 60 داهيه، كاتب الصاء من غير نبره، يا نهار اسود، الصالحين من غير نبره. المهم خلاص. والله العظيم انا ما بكتبش الا معاكم. يعني السنه اللي فاتت كلها ما كتبتش الا المهم. ف تعالوا بصوا كده الترتيب ده منين لفين؟ يعني مين الاعلى؟ المفروض تبقى كده ولا كده؟ مين الاعلى؟ يعني النبي اعلى ولا الصديق، ولا النبي اعلى ولا الصالحين؟ تصدق ده الصالحين الاول، يبقى ده الترتيب منطقي انها من الصالحين لغايه فوق. يبقى لازم حد يعدي على الصالحين، دي مراتب اهي، ثم بعد ما يبقى صالح يبقى شهيد، الله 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 الله، ثم لما يبقى شهيد ينتقل لصديق، الله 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 الله، ولما انتقل لصديق منهم بقى اللي بقوا انبياء، ثم بعد كده الرسل من الانبياء. يعني مش ميت، يعني اساسا لا يمكن يكون رسول ولا نبي الا لما يكون عدى على صديق وعدى على شهيد اساسا. ثانيه واحده بقى، يبقى لما انا واحد اعمل فعل الشهاده عشان تعرف ان الموضوع معلومات يعني بجد، انا عشان كده قلت ده ممكن يبقى اهم لايف تشوفه في حياتك. لما تشهد في كل الاعمال اللي بتعملها وكل شويه تقعد مع نفسك كده وتحاسب نفسك، انا عايز اشهد ان ده، وتقعد تشهد وانا كنت عملته ليه، حلل، فكر، مخبخ. في الاول تاخد منك وقت وجهد وتبذل الجهد ده جهاد اهو علشان تشهد في سبيل اسم الله الشهيد. يعني لما ابذل جهد عشان اشهد، لان ممكن يجي الشيطان ايه يا عم الكلام ده صعب جدا، فالشيطان مش عايزك تجاهد. وده من اخطر واروع وارفع وامتع واجمل انواع الجهاد، وارزق انجاز التعبير اللي هيجيب رزق كتير ووفره كتير. خلاص، الجهاد في اسم الله الشهيد، ان تكون تشهد وتبذل جهد في التراك ده او في السبيل ده. خلاص كده، فانا النهارده هقعد اشهد، فلما هشهد وهبدا اقوم الشهاده خلاص بالقسط، تك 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 تك، عشان ابقى بنقول العلم اللي ربنا اداهولي، وهبدا اقرا، وكل ما هقرا العلم عندي هيبقى اعلى، فهعرف اقوم الشهاده اكتر، وهبقى من الشهداء أن أشهد أن لا إله إلا الله. يوم أبدأ تدريجيا أشهد وعود ربنا تدريجيا تحصل عليا، فأشهد أشهد أشهد أشهد. يوم إيه اللي يحصل؟ هتشهد أنت كمان، فتبقى أنت من الشهداء اللي الناس شافوهم. فلما الناس يشوفوهم ويشوفوا وعود ربنا محققة قدامهم، فأنت بشهادتك تنقلهم لأن هم يبقوا مؤمنين ويشهدوا هم كمان، فأنت كده بقيت صديق. يعني ايه صديق؟ الصديق هو الذي يجعل البشر والناس اللي من حوله يصدقوا ان كلام الله ووعود الله حق، فتنتقل من الشهادة او من انك شهداء الى الصديقين. عشان كده تصدق مريم كانت صديقة، مريم كانت صديقة. فليه كانت صديقة؟ لان لما سيدنا زكريا قبل ما يكون صديق وقبل ما يكون شهيد، لما شافها وشهد اللي هي عندها، وجد ما عندها من رزق، فصدق اكتر، فانقفز اليقين عنده والدرجات عليت عنده في الوعي، فبعد كده طبق، فكلهم مروا بالوعي ده، فربنا بيشرح لنا الخطوات اللي حصلت. فانت مهم ثانية واحدة بقى،
تلاقي الموروث بيضرب الحتة دي. يعني ايه؟ يعني الموروث مركز عشان تعرف الشيطان بيلعب لعب. اوعى تتكلم عن النعم، اوعى تنشر النعم. ليه؟ اصل ممكن حد يشوفها يتألم. ما اللي متألم ده مريض قلب. يعني المفروض ان هو لما يبص يقول ايه ده اللي رزق ده، يبقى رازقني ده الهي، فيفرح اكتر معايا، مش يزعل ويقعد يقارن. اللي بيقارن ده عنده مشكلة. وبالتالي مهم ان انا ابقى بنشر الخير اكتر، بنشر النعمة اكتر، عشان اللي يشوفني يصدق وعود ربنا. واللي هيلاحظ وبيتابعني من زمان هتلاقيني جيت في لحظة كده من بعد في حلقات الفيديو قمت فجأة بدأت أركز أكتر على الحاجات اللي بعملها وعلى السفر وعلى النعم، وأقول لك بص أهو أنا زيك، ولما طبقت كلام ربنا بقيت كذا، عشان أخليك تصدق، عشان أنوي إن أنا أسعى إن أكون من الصديقين، وربنا يا رب يكتبني من الصديقين. وبالتالي مهم أنت كمان تعمل كده. بطلوا بقى، انشر الخير والنعمة بنية إنك تكون من الصديقين لما تحل عليك وتشهدها، وسيبك من الكلام السلبي. فالموروث خلى الناس توقف الكلام عن النعم، توقف الكلام اي حاجه بقى تافهه وكلام للاسف سيء او كلام غلط، وتوقف الكلام عشان يتوقف تصديق الناس، وينشر بقى الفساد. والافلام تتكلم عن مشاكل، اغاني كلها عن الجحيم، وتلاقي لو حد طالع سعيد مع مراته ويهاجموه عيب وقليل الادب وعيب ومعرفش مين، لكن طالعين بيولعوا في بعض عادي وبيحكوا مصايبهم عادي. فاتقلبت الايه، فخلوا الناس تشهد المشاكل وتشهد اللخبطة، ففقدوا التصديق وفقدوا الإيمان بالإله. وبالتالي اجتهد انك انت تبدأ الآن تشهد، ولما تشهد وعود ربنا انه انت كمان بنية ان انا اخلي الناس كمان تشهد وابين لهم وخليهم يصدقوا انك تكون صديق. انشر انت كمان وقول لهم انا كنت كذا وبقيت كذا، وانشر انت كنت فين وبقيت فين لما طبقت وعرفت المعلومات صح، وتقول لقد وجدت ما وعد ربي حقا. الوجد اهو، لقد وجدنا ما وعد ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ عشان يراجع حساباته ويشوف ربه اللي بيعبده ده مين. لان ممكن يبقى ربه معلومات من التراث فاكرها ربه اساسا. بالمناسبه اقول لكم معلومه خطيره، 99% من اللي بيعبدوا الله ما بيعبدوش الله، بيعبدوا الصوره الذهنيه المتكونه في عقلهم من بابا وماما عن الله، بس ده مش الله. لسه لما تبدا تشهد هتكتشف الله الحق، ويوميها هتبقى في حالة عمرك في حياتك ما تتخيلها لما تشهد وتكسر الصنم اللي انت مسميه الله من اهلك ده. وبالتالي شيل كل المعلومات اللي جالك من زمان ومن الاباء والاجداد، وارجع للحالة الحنيفية عشان تبدأ تعرف معلومات صح. اعرف الله منه مش من غيره. عيب تكون معلوماتك عن الاله ان لم يكن كلها، فنسبة كبيرة جدا منها جاية من فلان قال لي ولا فلان قال لي ولا حاجة سمعتها في الله. فين انت شغلك انت؟ اشهد، يلا قوم دور عشان تعرف وتشوف وتفهم إلهك. فالنقطة الخطيرة هنا ايه بقى؟ ان انا الشهداء حي معناها ينتقل بعدها للصديقين، ثم منها الله يصطفي من الصديقين انبياء ثم رسل. والنبي معناه ينبأ باشياء ويحصل له نبوءات كتير جدا عن حاجات، يعني يرى اشياء من الغيب تكشف ليه فيشهد اشياء من الغيب. يعني النبي نبئ، يعني اتكشف عنه جزء من غطاء الغيب. عشان كده بقول لكم احنا دورنا المفروض نبدا نتدرج عشان ننتقل من مرحله الشهاده الى مرحله الغيب، وتدرك بعد كده تنتقل للاخره. الاخره كلها غائبه الان، فكل مره بينكشف شيء والعلم بيكشف شيء، وبالتالي احنا بننتقل كلنا لهذا الاتجاه، والمفروض نكون كلنا بنسعى فيه بمنتهى القوه. الجزء بقى المهم اللي عايز اقوله، عشان دي حته خطيره الناس واقعين فيها، واقول لكم القصه بعدها عشان انبه من اللي بيحصل في المجتمع. اللي بيجاهد في سبيل الله بتلاقي، وركزوا بالله عليكم عشان دي حته خطيره قوي، بتلاقي كل الاعمال بتاعته هي اوامر واضحه في الكتاب. خلاص؟ اللي بيجاهد في سبيل الطاغوت هتلاقي الاعمال اللي بيعملها، وركزوا كده، هي نواهي واضحة في الكتاب. ركز معايا بقى. مثال، اللي بيجاهد في سبيل الله ربنا قال قولوا للناس حسنا، فبيستخدم القول الحسن. اللي بيجاهد في سبيل الطاغوت ربنا نهى عن الغيبة، بيغتاب. بس ليه بقى؟ الطاغوت بتاعه طغى على الله، النية بتاعته طغت على أوامر الله، بقى الطاغوت بقى بيعبد الطاغوت دلوقتي. لا، أنا عايز أحذر أفهم أنبه، ده طغى عنده فبيعبد الطاغوت، فبيبذل جهد.
خلاص، وبتلاقيهم بيتعاونوا على الاثم والعدوان، هو مش واخد باله فبيخرب حياته، فبيكتسب بقى سيئات وبيكتسب بلاوي زرقاء تانية زي ما اتكلمنا عنها الحلقتين اللي فاتوا بتوع الاستغفار والتوبه. فاللي بيجاهد في سبيل الله، ربنا امرنا مثلا ان احنا نحسن واحسنوا ان الله يحب المحسنين، ربنا امرنا بالكرم، ربنا امرنا بالعفو. ثانيه واحده بقى، ربنا امر بالعفو. اللي بيجاهد في سبيل الطاغوت، لا اسامح مين ابن الكذا، فاكرين يوم ما عمل كذا وكذا ولما عمل كذا وكذا، فبيعكس اوامر ربنا خالص، ده يجاهد في سبيل الطاغوت. فتلاقي اللي بيجاهد في سبيل الطاغوت دايما فاكر مصايب الناس وقاعدها لهم وكل شويه شفته، ولما يلاقيه صار ده اللي عمل كذا وكذا وكذا، بيفضح بيفضح بينبش الستر، مصيبه. ليه؟ هو بيجاهد في سبيل الطاغوت ومش واخد باله، بيخرب حياته. اللي بيجاهد في سبيل الله بيستر، اللي بيجاهد في سبيل الله بيتعامل مع الناس بحاله رائعه راقيه، بيهدي الناس، بيصلح، ربنا امرنا بالاصلاح فبيصلح ذات البين. اللي بيجاهد في سبيل الطاغوت بيفسد ذات البين، بصوا فلان كذا وفلان كذا، يخرب الدنيا ويفسد العلاقات، فيجاهد في سبيل الطاغوت مش واخد باله، والشيطان ملبس له طاغوت بقى انك انت الصح وانت الكذا. والتراث تلاقيه هوب، التراث بقى فيه كلام بلاوي كتير من الناس اللي كانوا اما في سجون او اما في فقر او اما في معاناه، مؤلفين كلام رائع، الله يرحمهم ويغفر لهم ان اخطاوا ويجازيهم ان كان نيتهم فعلا كده. ولكن انتبهوا بالله عليكم، انت الان بتبذل جهد في ايه؟ لانك ممكن تقتل في السبيل ده، تقتل في سبيل ان انا عايز ابقى انا اللي ليا الغلبه، بقت ايجو على فكره. ليه بقول الكلام ده؟ عشان المسقعه والكوسه اللي حاصله والقصه اللي حصلت دي اللي هي من اهم قصص حياتي. انا مجهز فيديو، يا ريت تجهزه يا مخرج عشان هقول لك طلعه بعد شويه. ركز معايا بالله عليك في الحته المهمه الخطيره دي، وانا عايز اشهد الله واقول لكم ان انا نيتي فيها الخير، نيتي فيها انك تفوق، وان ادي لك مثال قوي صارخ لا اعني فيها اي شيء من توافه السياسه، لان السياسه انا بعتبره مجال انا ماليش فيه وما بحبش ادخل فيه، ممكن استشهد منه في حاجات، ولكن انا دوري واحد بتاع علم نفس، هدفي الناس تعيش سعداء مستمتعين. ولما الاقي حد بيتدمر او بيعاني، يعني ببقى عايز اقدم كل اللي اقدر عليه عشان اوضح الصوره بكل وسيله وبكل طريقه. فالجزء اللي جاي ده شائك جدا، شائك قوي، قد يكون صادم جدا للبعض وقد يكون مزلزل جدا لبعض الناس اللي هتكلم عنهم، ولكن اذا لقيت نفسك من اللي انا اتكلمت عنهم فاعرف ان انا بحبك كاخ ليا في البشريه. نيتي انك تعيش سعيد مستمتع انت كمان، نيتي انك تاخد اعلى درجات الجنه هنا في الدنيا وفي الاخره. ليس من سماتي ان انا احط احكام على حد سلبيه، فانا ما بحطش حكم على حد، اي حد بيحط حكم على حد لا يعنيني. عارف ان كل انسان يخطئ ويصيب، فانا بنبهك للخطا عشان تبقى كويس، فاعتبرها تنبيه لخطا. يا رب ما حدش يستغل الكلام بتاعي استغلال سيء لاغراض ما انا بعمله وبقدمه خالص لوجه الله سبحانه وتعالى. اخاطب اللي بيسمعني لنفسه وذاته او اسرته عشان تساعدهم. القصه دي لاني هقول فيها اسم شخص وهقول فيها اسم جماعه معينه، فدي كانت قصه بالنسبه لي مزلزله، فلازم مزلزله بالحدث، وان ليه الناس بيضيع حياته يعني اسير لافكار جايه من تراث فيه مشاكل كتير. ايام ثوره يناير بعتت لي واحده مكلومه، كانت متألمه جدا جدا ومنهاره وبتبكي مع الاحداث اللي كانت بتحصل في يناير. وكنت انا ساعتها بتكلم عن بدايات بقى كورس، يعني عمال اشرح ان انت المسؤول، وبدات الكورسات بدات تخرج منها بعض المعلومات للناس عشان تبقى عارف ان انت المسؤول عن حياتك، وكل اللي بيحصل لك في حياتك انت مسؤول عنه مسؤوليه تامه. فبتقول لي انت عمال تقول ان احنا مسؤولين وان كل واحد مسؤول عن اللي بيحصل له. كانت منهاره. فانت ازاي انا مسؤوله في ان ولادي الاتنين الكبار يموتوا؟ لا يا ربي، يستشهدوا. انت ازاي بتقول ان انا مسؤوله ان اشوف ولادي الاتنين الكبار يستشهدوا؟ الاتنين كانوا في كليات قمه تقريبا، كليه طب الاتنين، واحد في 6 والتاني في 4 أو 3 حاجه زي كده. المهم انت متخيل الام قاعده تعمل كده وتربي في عيالها وفي الاخر تشوفهم قدامها ماتوا؟ مش متخيلين صدمتها عامله ازاي؟
فبعت لها على الفيسبوك، ويا ربي كان فيسبوك ولا كان انستجرام، مهم على وسيله التواصل عشان ما اكونش بس ملخبط. قلت لها ممكن نتقابل، ولقيت بقى كذا حد بدا يشارك، كذا تانية بدات تشارك، وامهات كتير بداوا يكتبوا، ولقيت الموضوع كبير. فقلت لها طيب تعالي انا عايز هقابلك جلسه وهتبقى هديه مني ليكي، والوقت هيبقى هخليكي في الاخر عشان نقعد براحتنا، مش هلتزم بوقت محدد لان الموضوع انا بنسف منظومه عقليه جوه. خلاص قعدت معاها. الام دي قلت لها اولا انا عارف من كلامك ومن شكل اللبس بتاعك انت بتنتمي لانهي تيار من التيارات اللي موجوده على الساحه الان، وهو يقال انه تيار سياسي، ولكنه تيار للاسف ديني ركب السياسه. خلاص، ولما الدين بيركب السياسه بيخرب الدنيا. المفروض الدين في كل حاجه، بس انا استخدمه عشان اوصل لحاجه، دي مصيبه. المهم، لان الدين هو سيستم حياه، سيستم صدق، سيستم معاملات، سيستم وفره، سيستم حريه، سيستم عدل. ده هو ده الدين، فاللي بيطبقه هو ده دين. فقلت لها تعالي هنا، اسمحي لي اكلمك من قلبي. والله العظيم انا واعي انك متألمة، وواعي انك موجوعة ومكلومة، وحاسس بوجعك قوي، وبجد رغم ان انا يعني بحذر من كده، بس انا حسيتها، وموجوع لوجعك، موجوع لان صعبان عليا ان في ناس كتير كده بيضيعوا، فمن واجبي اقول المعلومة دي. ويمكن كنت مأخرها عشان ما تتفهمش سلبي، بس دلوقتي انا اوانها، والواحد بيصلح باللي عارفه، وربنا اعلم بالنيات، وان شاء الله يجازيني بنيتي اللي انا ناويها. المهم، فقلت لها اولا مفيش حاجه اسمها استشهد بمعنى القتل، فكون ده وعيك فدي مصيبه. رقم 2، وما تزعليش مني، انتوا عندكم، انا عارف انك في تيار، انا هقول اسمه دلوقتي، بس هقول اسمه لهدف في الحلقه، مش بنيه اي شيء سلبي على التيار ده. احترم الجميع، اختلف معاهم في حاجات واتفق معاهم في حاجات كتير جدا، ولكن واختلف في من يتهمهم بالارهاب بالتعميم. ليس اي حاجه فرديه تطلق على الجميع. التيار ده اسمه جماعه الاخوان المسلمين. عندهم شعار هنتامله بالراحه في وفق اللي احنا قلناه، لان ده بالنسبه لي مدمر ومؤثر جدا. عندهم شعار انا هطلعه من فم الرئيس الاسبق للدولة الدكتور محمد مرسي، وهو كان بيقول الشعار ده. خلاص، كان فيديو ليه هطلعه بس نسمعه عشان هقول لكم وجهة نظري، وازاي العمليات العقلية ممكن تدمر أمة وهم يظنون أنهم يحسنون صنعا. وأنا بكلم بشر، ماليش دعوة بالسياسة تاني، ماليش دعوة بالمواضيع السياسية، ولا بحط حكم على حد. أنا بنبه لك بمثال عملي. ممكن يا مخرج بعد إذنك طلع لي الفيديو بتاع الشعار. الله غايتنا، الله غايتنا، الله غايتنا، والرسول زعيمنا، والرسول زعيمنا، والقرآن دستورنا، والقرآن دستورنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل الله أسمى أمانينا. والموت. تمام. انا قصدي اكتبه كده ان انا عملت معاها كده بالظبط، فانا بحكي لكم اللي حصل داخل الجلسه. قلت لها ماشي، انا عشان احلل لك انت المسؤول ازاي بحكم شغلي في علم النفس، لازم نقعد نتامل الحاجات دي كلها ونشوف ايه المعتقدات اللي عندك، لان انا قلت كذا مره وبالله عليكم انتبهوا ليها. عشان كده انا بحذر جدا من اللي موجود في التراث من حاجات كتير، ان الواقع هو وقوع ما في داخلك، اللي جواك سيقع، فانتبه بالله عليك. ما تقتنع به وتعتقده بشدة سيقع، وبالتالي من الواقع لازم أبحث في المعتقدات. خلاص، فانتبهوا بالله عليكم. الله غايتنا، حلو كده. اللي أنا أقصده هو أنا دلوقتي باللي أنا عمال أعمله أو أنتوا عمالين تعملوه، أنا عايز أوصل لله. طب ما أنا الله غايتي، وأنا اللي أنا بعمله دلوقتي كله غايته الله. إيه علاقة ده باللي أنتوا عمالين تعملوه من أفعال؟ مين قال إن عشان يبقى الله غايتي ان انا عايز ابقى ماسك حكم مثلا؟ لا، مين قال كده؟
من الله غايتي، ما انا عندي حكام اعرفهم ولا مسؤولين بس بقول لهم وجهة نظري وبقول لهم رأيي وشكرا عملت اللي عليا قدام الله، لا ابقى عايز اخد مكانه مثلا. ده مثال. انا عن نفسي بعتبر الله غايتي وعايش مستمتع وسعيد وبعمل اعلى مما يتخيل حد من وجهة نظري. وفي ناس في وظائف لا تتخيلوها بقول لهم وجهة نظري بالحق بيني وبينه، مكالمة تليفون، مسج، وهم عارفيني وبحب، وساعات بيبقى الرأي مختلف بس انا قلت رأيي وخلاص عملت اللي قدام ربنا. الله غايتي مش بالقوة، السيطرة مش غايتي، ان انا اسيطر وكنترول عشان امشيها بالقوة، ده مش الله غايتي خالص. طيب 2 الرسول قدوتنا. خلاص. والقرآن دستورنا، دي حتة خطيرة جدا، ركزوا معايا بقى. ربنا سبحانه وتعالى في القرآن اللي هو غايتنا اللي هو القرآن دستورنا والرسول قدوتنا، حتة مهمة جدا. ربنا سبحانه وتعالى قال ثانية واحدة بيطلع صوت، معلش لقيت المخرج نط عندي كده فاتاري اللابتوب بيطلع اصوات فوقفت الصوت. الله سبحانه وتعالى بيقول على اللي بيقتل في سبيل الله، ده نهي قرآني، يلي بتقول القرآن دستورنا. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أمواتا. حلو. بصوا على الشعار كده من أولها، لسه أول قصيدة كفر عشان بس تبقى عارف ليه الدماغ أو اللخبطة بتحصل. يلا، القرآن اللي هو دستوركم بتقولوا إن هو دستورنا، والقرآن نهي إن أنا أسمي اللي مات في سبيل الله موت، اللي قتل في سبيل الله موت، فأنت أصلا مسميه موت، فدي أول خلاف للدستور. فأنت كده أنا عامل شعار شكله حلو وخلاص. ما انت لازم تعرف عشان دي حته خطيره، لو انت الشعار بتاعك حتى مش صادق مش بتعمله، دي هتخرب تدمر حياتك وانت مش واخد بالك. خلاص. فرقم 1 واستعدوا عشان في مفاجاه ثانيه جايه بعد شويه. القران اللي هو الدستور اهو مكتوب فيه ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات، وانتوا في الشعار بتاعكم مسمينه موت، فدي مخالفه للدستور. ادي رقم 1. رقم 2 الرسول اللي انت بتقول عليه زعيمنا او قدوتنا بيقول ان احنا او نهانا عن تمني الموت ونهانا عن تمني لقاء العدو. هدي رقم 2. انتوا خليت بقى الموت في سبيل الله اسمى الامنيات، مش ان العيش في الجنة اسمى الامنيات، مش ان انا يعني معرفة الله الحق تبقى اسمى الامنيات. لا، الموت ده في عقلك، بالله عليكم انتبهوا الله يخليكم، ده في عقلك، وهفسر لكم حاجة خطيرة بعد شوية. في عقلك وفي إدراكك وفي كينونتك إن أسمى الأمنيات الموت، وربنا اداها لك. عشان كده أنا أزعم إن أكتر تيار ديني من التيارات الدينية اللي موجودة على الساحة في شريعة الإسلام بيذوق الموت هو اللي الشعار ده بتاعه. بيحصل لهم موت كتير وآلام في كل الأرض. يعني لو شفت فلسطين مثلا هتلاقي أكتر حد بيتقتل مع انهم كلهم مسلمين معاه وفيهم تيارات كتير واحزاب كتير، هتلاقي اكتر حد بيدوق الموت هو التيار ده. ليه؟ هو اللي افتعل اصلا، هم اول ما طلعوا مصطلح استشهد في الوقت الحاضر اصلا، وخلوا الموت ده امنيه، فبيحصل لهم كده. والله انا بقول عشان انا بحبكم، يعني المفروض ان فلسطين الحبيبه ترجع والمحتل الغاصب يخرج مزقوما مدحورا، بس اللي بتعمله بيخرب الدنيا. غيرك في دول تانية زي الهند طلعت انجلترا لما طبقوا المعلومات صح، وهو مش على دينك بس ماشي على السيستم صح، ومن غير وايه وبجهاد في سبيل الله السلام، مش ان نموت، واسم الحي والمحافظه على الناس. فهمت اقصد ايه؟ دي حته خطيره، يا ريت اهل فلسطين يركزوا معايا فيها، وانا بقولها لكم بحب من قلب واحد بيحب الخير للجميع. خلاص، عشان بس الشيطان ما يقعدش يلعب ويفهمك اي مفاهيم تانية سيئه، لان الشيطان عشان يخليك ما تعملش الكلام ده كله يديك معلومات سلبيه عشان تطفش من الكلام وما تاخدوش بوعي. المهم، فانا بقول لها الكلام ده، وانا بيني وبينكم كنت بجس نبض هتتقبل ولا نقصر ونخلص الجلسه، هي عايز تعرف بجد ولا خلاص لقيتها مركزه وواعيه بس جواها بعض الحاجات، بس ثانيه واحده بس. طيب، قلت لها يا امي يا عزيز، يعني بالله عليكي كم مره وابنك بيكبر دعيتي عليه انه يموت؟ قالت لي ايه؟ واحد منهاره في ام تدعي على ابنها يموت؟ انت بتقول ايه يا دكتور؟ قلت اسمع كلام عشان خاطري بس. كم مره دعيتي عليه يموت وربنا استجاب لك؟ قالت لي ازاي؟ قلت لها انا ساعتها عينيا دمعت يوميها، مش قادر امسك نفسي، كانت منهاره. قلت لها كم مره بالكذبه المكذوبه على رسول الله في التراث قلت له وهو بيلبس هدوم البس جديدا وعش سعيدا ومت شهيدا؟
اللي هو اصلا الشهاده ما فيهاش موت، والمقتول في سبيل الله مش ميت اصلا، وانت بتدعي له وتقول لك ان دي حاجه حلوه من الدين، بدعي على ابني انه يموت من الدين، وتقدمت في التراث كده شكلها جميل، ونسبت كذبا للرسول اللي لو كل الامه كده قعدت تحلف لي ان هو قالها مستحيل انها تخالف القران. لا الشهيد ميت ولا المقتول في سبيل الله اسمه ميت كمان. فهمت اقصد ايه؟ فتعرف انه كذب على طول، الف ب ت. اللي شاهد بقى وبيطبق وبيتدبر بيقدر يعرف المكذوب فورا وهو قاعد مكانه كده. ليه؟ ده شهاده بالخبره اللي عنده، بالمعلومات اللي عنده، لازم يتبين. اي كذاب يجي لك او اي فاسق يجي لك يتهم او يقول زورا ان الرسول قال كذا، لازم تتبين. ما هو اهو ان جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا، واحد جاي يقول لك الرسول قال، تبين، مش تاخدها كده وخلاص، مش تقول هو تبين لي، هو تبين لي. واللي ودى الامه في داهيه ان كل واحد هو تبين لي، فانقسمت الامه وبقت احزاب، وما بعرفش رغم ان ربنا نهى عن الاحزاب في القران. المهم نرجع بقى للموضوع، عشان قلت لها شوفي بقى كم مره انت دعيتي عليه بانه يموت وانت فاكره انك بتعملي الصح وتحسبون انكم تحسنون صنعا. وخلي بالكم بالله عليكم، هقول جمله خطيره جدا طاقيه. من اعلى الطاقات الكونيه في الكون المؤثره هي طاقه السلطان. طاقه السلطان من اقوى الطاقات المؤثره اللي دايما معاها نصير. خلاص؟ سلطانا نصيرا، تنصر في، يعني لو انا عندي فكره سلبيه واستخدمت طاقه السلطان بجهل مني في الفكره السلبيه، سانصر في الفكره السلبيه وهتحصل لي. يعني انا عندي قناعه كده قلتها كتير قبل كده، ويمكن قلتها في الفايل اللي عملته زمان ايام الثوره، التعامل النفسي السليم مع تفاقم الاحداث. هتلاقوه من زمان كده، كنت قاعد في الصحراء بجلسه دعاء كده، لابس تيشيرت مخطط تقريبا او جاكيت ابيض فرصاصي، المهم خطوط عريضه يعني. المهم فمن ضمن الحاجات ربنا بيقول كان حقا علينا نصر المؤمنين. يعني ايه يا جميل؟ بالبلدي كان الايمان اعمق شويه، بس انا هقولها بالمعنى الظاهري الاول البسيط ده، ان اللي انت مؤمن بيه ربنا هينصرك فيه، سواء كان ايمان ايجابي او ايمان سلبي. ايوه، لو انت مؤمن ان الجن هيسيطر عليك وده ايمانك، ربنا هينصرك فيه والجن هيدمر حياتك. مش ده ايمانك؟ هتنصر فيه. لو انت مؤمن ان الحاسد ده هيأثر فيك وان كل اللي انت عامله مع ربنا مش هيأثر، هتنصر فيه والحاسد هيدمرك. ده ايمانك انت وهتنصر فيه. حلو كده؟ وبالتالي الالفاظ القرآنية ليها سلطان، والسلطان من قدراته انه يخرق القوانين المنطقية. السلطان ده ربنا كان بيعطيه للأنبياء واللي بيعرفوا معلومات عشان يخرق الظواهر الطبيعية بالسلطان، زي سيدنا موسى مثلا بسلطان مبين. يعني سلطان بيبين حاجات، مبين من كتر وضوحه وجلائه. فده من الطاقات اللي كانت مع الأنبياء، طاقة السلطان، وهي طاقة تخترق القوانين الأساسية. ليها أكس. عارف لما يكون واحد مثلا كده في الدولة في قوانين وفي جهاز في الدولة معاه، زي مثلا الإسعاف معاه تشريع من الدولة، معاه سلطان من الدولة يخترق كل قوانين المرور، يكسر الإشارات ويعدي ويوقف عربيات ويدخل عكس الطريق معاه، والمطافي كمان كده. فهو معاه سلطان من الدولة خارق القوانين العادية. فالإله كده بالظبط، في طاقات بيعطيها لمن يتقرب إليه من البشر، ويعدي من شهيد لصديق ويصل لدرجات عالية. فطاقة السلطان دي، واللي دارس طاقة بعمق بيقدر هيوصل لها إن شاء الله، طاقة السلطان العالية دي خارقة للقوانين اللي الناس العادية يعرفوها، فبالنسبة لهم بتبقى سحر، أو سموها كذبا أو بدعة معجزات. وأنا بينت إنها دي كلمة بدعة ما ينفعش تتقال. خلاص، هي آيات بينات، يعني دلائل إن في إله. يوم اللي يحصل كلمات القرآن فيها سلطان خارق للقوانين، فلو أنت آمنت بيها أنت استغليت هذا السلطان ضدك. فإياك أن تؤمن أن الموت هو الشهادة. أنت كده استغليت طاقة الموت. أي كلمة قرآنية فيها سلطان، فالموت دي طاقة سلطان. وبالتالي هتلاقي كل اللي بيؤمن في التراث إن الشهيد ده ميت، ممكن تحصل لك الموت ده وأنت مش واخد بالك. فهمت أقصد إيه؟ وتبقى الله أعلم بقى حسابك على ربنا. إيه دي بتاعت ربنا، أنا هنا دوري أبين لك وأوضح لك وأحذر. بصوا، في آية في القرآن خطيرة جدا، عشان كده دايما في الحلقات دي دايما بحذرك وانبهك ان ربنا امرنا في القرآن فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفكروا في الدين. ربنا امرنا ان المفروض كل مجموعة من الناس تطلع تفكر وتشغل مخها وتتفكر في الدين.
الخطوره ايه بقى؟ هتعمل حاجه بعد ما تتفقه، ولقيت ان الايه انت لما تتفقه مش هيحصل لك الا دي. هتعمل حاجتين لا ثالث لهما. لما تتفقه ليتفقهوا في الدين، عشان تعمل ايه بقى؟ لينذروا قومهم اذا رجعوا اليهم لعلهم يحذرون. يعني كأن ربنا بيقول لنا ان مع تتابع الزمن هيحصل تحريفات وحاجات ملخبطه من دخول التراث مع الدين ولخبطته في وسط بعض واندماجهم في بعض. فكل شويه بقى واجب على الامه ان في ناس يتفقهوا، يرجعوا للنصوص الاصليه بحسب المعلومات اللي عندهم، بحسب الوعي اللي عندهم، بحسب الحضاره اللي عندهم، بحسب التخصصات العلميه اللي عندهم، يتفكروا في الدين. فلما يتفكر هيكتشف حقائق، فهيرجع يحذر وينذر. حلو كده؟ هتلاقي اللي بيتفقه لازم يرجع يحذر وينذر، انتبهوا ده في كذا في كذا، خلي بالكم ده في مصايب بتحصل، فيبدا ينبه ويحذر الناس منها. فخلي بالكم. فاللي انا اقصده ايه؟ ان بعض الناس، وانا اديت المثال ده، ان بعض الناس بيبقى مخدوع وحتى الشعار فيه كذب. يعني انت كده يعني حتى مش مسميه شعار اصلا، وبالتالي ما ينفعش اصلا يبقى الموت في سبيل الله اساسا. ما ينفعش يبقى الموت، يعني نرجع للصوره تاني كده معلش، ما ينفعش يبقى الموت من اسمى الاماني. ادي اول حاجه غلط، ما ينفعش اصلا، دي حته خطيره جدا. وما ينفعش كلمه الموت في سبيل الله دي اساسا موجوده. ليه؟ لان خلي بالكم، ركزوا معايا في الحته دي، احنا عباره عن جسد ونفس وروح، التشكيله اللي احنا واخدينها عشان نعيش تجربتنا الارضيه. فالانسان اللي بيطبق صح وبيشهد ان لا اله الا الله، وبيكون شاهد وشايف السبل، فقرر يجاهد في سبيل، فبيبدأ يحيا مع اندماجه في السبيل. طاقته بتحيا وروحه بتحيا ونفسه بتحيا، يحيا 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 يحيا. فلو قتل بكل معاني قتل، لأن قتل بتبدأ من منع لغاية إزهاق الحياة، كلهم شاملة كلمة قتل بحسب سياق المعنى. خلاص كده؟ وبالتالي زي ما سيدنا موسى أمر أتباعه فاقتلوا أنفسكم، مش معناه روحوا انتحروا، يعني اقتل نفسك. أقول لك أنا قتلت نفسي مذاكرة، اقتل نفسك معناها احبس نفسك عشان تعمل الحاجة دي معايا. فبتبدأ من المنع والحبس كلمة قتل إلى آخر درجة اللي هو منع النفس عن تكملة الحياة، اللي هو إزهاق النفس يعني. فاللي أنا أقصده إيه؟ إن من يقتل في السبيل ده خلاص الجسد بينفصل وبيفضل حي مكمل، ما بيموتش. عشان كده ربنا قال لا يذوقون فيها إلا الموتة الأولى، يفضل حي وبيكمل بقى اللي هو شاهده في الدنيا، بيفضل يشهده يعني مش قلت لكم احنا جايين في رحله الهدف منها الانتقال من العالم المادي للعالم الطاقي اللي هو الشهاده الغيب، اللي هو بالنسبه لنا غيب الان. هيتحول اللي بيقتل في سبيل الله بيتحول غيبه الى شهاده، فبيفضل مكمل. ما ينفعش يبقى اسمه مات اصلا، وما ينفعش رسول يقول اللفظه دي، وما ينفعش حد يستخدمها باستخدام الشهاده بنيه الموت. فالقوات اللي اصطلح على تسميتها الان قوات مسلحه في الدول الموجوده على الارض، اي دوله الان هي بتحافظ على امان الدوله، بتحافظ على استقلال الدوله، بتحافظ على باسم الحفيظ واسم الامان. فاللي بيعمل كده ويقتل اسمه قتل في سبيل الله، ما اسموش شهيد، يعني كان على فكره التشريع بتاعه او اتباعه لاي رسول من الرسل. على فكره بالمناسبه كل اتباع الرسل اسمهم مسلمين في القران، عشان بس ما حدش يبدا يلخبط، كل اتباع الرسل اسمهم مسلمين. خلاص؟ لان دلوقتي من ضمن التحريفات ان بقى كلمه الاسلام كانها جمعيه، اللي معاه كارنيه هو ده اللي بيعمل حاجه حلوه هيتاخد عليها ثوابها، واللي بيعمل الحاجه الحلوه بس مش من الجمعيه دي مش هياخد ثوابها. فتم عمل عقل جمعي كده خطير جدا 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 اسمه جمعيه الاسلام. اللي بينتمي للجمعيه دي اعماله عليها حلوه والاعمال بتاعته وحشه، ويا ربي اذا عمل حاجه حلوه هياخد ثوابها، واللي مش بينتمي للجمعيه دي لو عمل حاجه حلوه مش هياخد ثوابها. شوف اللعب ولخبطه غير طبيعيه. فالاسلام هو حالتك مع الله، هي حاله فرديه مش جمعيه بينتمي ليها بعض الناس بالوعي. فهمت اقصد ايه؟ وبالتالي في من كل اتباع الرسل مسلمين، ومن كل اتباع الرسل مؤمنين، ومن كل اتباع الرسل شهداء، ومن كل اتباع الرسل صديقين. الايه تتكلم عن الفرد لوحده بينه وبين ربه. خلاص؟ وبالتالي مهم اكون واعي بقى. عشان كده قصدت بس في الحته دي، لان دي كانت من ضمن الحاجات اللي كانت مؤثره بالنسبه لي جدا للدرجه دي. في ناس ممكن يبقوا مصطباغ الموروث فيهم مع استقاء معلوماتهم من ناس كانوا بيتقتلوا. ده والله من ضمن الحاجات اللي كانت بتتقال لي، ودي حته خطيره جدا، ان في حديث نبوي بيقول طوبى للغرباء.
وانا قصدي اختم بيه الحلقه لان اللي هيبقى شهيد هيعيش الحديث ده قوي. طوبى للغرباء. فالصحابه سالوا الرسول صلى الله عليه وسلم، قالوا له من الغرباء؟ فقام قايل مش فاكر المعنى النص او النص قوي، الشخص الحسن في الوسط السيء. خلاص كده، شوف بقى ده النص اهو. فاللي عنده نظاره سوداء من مثلا ملاحقات من الدول او مسجون او الكلام ده كله، فهمها ايه لبعض الطيارات دي بقى وغيرهم، زي بعض الطيارات اللي طلعت بقى يعني تمادت في القتل والاجرام باسم الدين، زي داعش او الطيارات بقى المختلفه والجماعات التكفيريه او الكلام ده، ان هم بيوهموهم، ودي حته خطيره جدا، ان ودول من نتائج التراث على فكره للاسف الشديد، ونتائج عدم التبين او عدم التفكر. ان الغرباء يعني تبقى غريب. يعني ايه غريب؟ الناس كلها بتحاربك، شكلك كده مختلف غريب كده، كلهم شكلهم عادي وانت لابس لبس كده قديم من ايام الفراعنه ولا من ايام الجاهليه معايا، بس كده انت غريب، انت بقيت كده متدين صح. ان انت بتتحارب وتتقتل وتخرج والناس كلها مش عاجباك. والله العظيم سمعتها بودني وانا شاهد على اللي قلتها دي، شاهد مش شهيد لاني ما حضرتش التفاصيل، سمعت بس في التلفزيون. واحده متصله باحد القنوات التلفزيونيه بتقول لاحد المتحدثين في الدين، والشكل الديني رائع اللي هو لابسه، فبتكلمه، بدات تفكر، بدات تشغل مخها، فبتقول له يا شيخ هو احنا كده على غلط ولا في ايه بالظبط؟ احنا ايه اللي بيحصل لنا ده؟ احنا متدمرين. وبتعيط ومخضوضه، بدات تفكر والبيان عندها يشتغل، وبدات تجد عكس ما وعد ربنا حقا، فدماغها بدات تشتغل، قام هوب طامس عليها وقال لها ايه؟ يا اختاه، مش فاكر بقى النص بس المعنى كده، يا اختاه ألسنا نحارب في ديننا؟ قالت له ايوه. ألسنا نقتل في كل مكان؟ قالت له ايوه. ألسنا نسجن ونحارب في ارزاقنا واموالنا واهلينا؟ قالت له ايوه. قال لها اذا فنحن الغرباء، اذا فنحن على حق. شفت التلبيس باسم الدين؟ يعني بقدم عكس وعود الله في القرآن على ان ده الحق. شفت التلبيس اللي بيحصل؟ شفت الخطورة اللي بتحصل؟ وبالتالي بيلبس للناس ان اللي بيتقتل وبيتدمر وبيتعمل، والتراث مليان بلاوي كذب من الحاجات دي بقى، عشان بيتأسس لها صح من بدري. والكتب اللي كانت عكس كده بتتحارب. يعني لو في حد منهم شاف الحلقة دي مش هيرضى يشيرها ولا هيرضى يبعتها لغيره. ده اللي حصل في الكتب زمان، ان الكلام ده مش اول مرة حد يقوله. الكلام ده اي حد بيفكر وعنده نور ووعي حقيقي من عند ربنا هيقدر يدركه. ولكن للأسف الشديد كتب التراث اللي كان فيها الكلام شبه كده كانت بتتكتم عليها، واللي بيطلع هم على حسب بقى كل تيار سياسي كان موجود في كل عهد، كل احتلال كان موجود، كل الحروب اللي كانت حاصله في الدول بتاريخ الدول، الله اعلم بقى ايه اللي كان حاصل فيها. فلازم تكون بتشغل عقلك وتفكر مخك. فمهم جدا تكون واعي للجزئيه دي. عشان كده مهم تكون منتبه. انا بس عايز اتاكد ان انا النقاط كلها اتكلمت عنها، ما نسيتش اي نقطه. فمهم بالله عليك انك تبدا تشتغل دلوقتي. انت قدامك حياة جديدة في أواخر رمضان الجميل ده، تبدأ فيها أن أنت تشهد حقا أن لا إله إلا الله. فدي كلمة مش هتقولها، كلمة أنت هتعيشها أو حالة أنت هتعيشها، وهتبدأ تقوم بالقسط الفترة الجاية علشان تشهد. ولا تستطيع أن تقول أنك تشهد أن لا إله إلا الله إلا لما تبدأ تشهدها جواك، وتبدأ تلمس نتيجة هذه الشهادة في واقعك. واحذر قول الزور وشهادة الزور. يا رب تكون الحلقة دي من الحلقات المفيدة ليكم بإذن الله. وإذا في أي حاجة بقت صعبة عليك، ابدأ عيد حساباتك كده وركز فيها واسمعها مرة واثنين وثلاثة. أنا عارف إن في ناس عندهم أسئلة. أنا هبدأ إن شاء الله بكرة انعزال كده عن العالم وصوم للرحمن، فهبقى مش هظهر على السوشيال ميديا ولا على وسائل التواصل لغاية أول يوم العيد. أول يوم العيد عندي حلقة في MBC صباحا إن شاء الله، برنامج صباح الخير يا عرب، هنتكلم عن البهجة والسعادة وأثرها في الحياة وإزاي تعيشها. وبعد العيد بقى لسه هحدد الميعاد بعدين، هنعمل لايف إجابة الأسئلة. هشوف الأسئلة أخبارها إيه. لو الأسئلة كلها ممكن نحط إجابات أسئلة الأربع مواضيع اللي هي الاستغفار والتوبة والدعاء والشهادة، أو هخلي إجابات كل موضوع لوحده
ان كنت بشكلي هعمل كده، بس هقرر بعدين لما اشوف الاسئله هقول لكم، بس ما حدش يحط اسئله دلوقتي. هقول لكم يا جماعه اللي عنده اسئله الدعاء يحط هنا فتحطوها، هتلاقوها على صفحات التواصل بتاعتي، الفيسبوك والانستجرام بس هم اللي هاخد منهم الاسئله، او اليوتيوب تحت الحلقات، تحت حلقات اليوتيوب ان شاء الله هاخد اسئله برضو تحت كل حلقه من الحلقات دي. وهنتكلم بقى باذن الله بعد ما اجاوب الاسئله هنتكلم في لايف تاني عن ازاي بقى تعمل التسبيح فعليا بعد ما فهمت فعل الشهاده عمليا وفعليا. يا رب يجعل كل ايامكم جنات ونعيم، وان شاء الله تبقى حلقه رائعه. بعض الناس كانت بتسال عايزين يستفيدوا اكتر واعمق، الكورسات موجوده في اكاديميه عماره، عمارة-academy.com، عمارة-academy.com. انا عارف ان في معلومات انا مطلعها من الكورسات انا شايف ان الناس بقوا مستعدين ليها الان ومهم يعملوها، وده كان يعني نتاج جهد كبير وتجارب كتير عشتها في حياتي، قصدت اخرج منها بعض المعلومات للناس، والمعلومات بقى التفعيليه العمليه بالبرامج العمليه بقت موجوده بس في الكورسات، زائد انها معظمها هيتطور الفتره الجايه ان شاء الله. يعني زي ما قلت لكم قبل كده كورس الطاقه طلعت منه اجزاء المتعلقه بالاستغفار، في عمل كتير هيتضاف لما يتسجل. الكورس بتاع اختراق المجال الطاقي هيطلع منه جزء مهم عن التسبيح، لان ده من اهم واخطر معلومات عن التسبيح، مهم كل الناس يكونوا عارفينها. والجزء العملي المكثف بقى بالتدريبات العمليه هيفضل موجود في الكورس ان شاء الله. اللي عاوز بقى استفاده يبدا ساعتها يشترك في الكورسات. ويا رب يجعل كل ايامكم جنات ونعيم على الدوام. احمد عماره.